أنا كتبت 3 كلمات: إعدام الرهائن جريمة. أنا هذا كرأيي. 4000 سبوني. ليش بتركز على الرواية؟ أنا أستاذ عارف بلش اهتمامي من مكان ضعف. بالسنتين الآخرانيات الحقيقة إحنا حتى ما عرفنا نكتب روايتنا داخل العالم العربي. هل لرواية الضعيف مكانة في التاريخ؟ نعم، ولكن حبر على ورق. والرواية في العالم هي أن العرب هجموا على إسرائيل. الأجهزة الرسمية الإعلامية ومنها BBC تركت كل مقاييسها التحريرية وراء ظهرها. أنت برأيك إحنا وإحنا بنحكي عن حالنا لازم نكون نفكر بالعالم؟ على المنصة قال يعني هدوا، انتوا زي الهنود الحمر، راحت عليكم. أنت شو كنت تتوقع من العرب بالسنتين هدول؟ أكثر شوي من اللي حصل، أكثر شوي. نحن الآن نطلب البقية، نطلب أن نقف، ولا نريد حرب الفناء. هذا مش تفاني. من يقرر المصلحة الوطنية بحالتنا الفلسطينية؟ زي هذه صعب جدا. عارف حجاوي المتقاعد، في هذا اللقاء حكينا عن السياسة كثيرا، ربما كنت مضطرا بحسب الأسئلة التي سئلتها، ولكنني أرجو أن أكون أجبت، وكنت صريحا بنسبة أعتقد 80%. 20% لا نستطيعها. أرجو لكم مشاهدة طيبة. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي، وضيفي لليوم الأستاذ العزيز عارف حجاوي. حلقتنا اليوم بتخوض أكثر في نقاش الرواية الفلسطينية. سألني الأستاذ عارف ليش هالقد مركز بالرواية وبالتاريخ، بمعنى إحنا يفترض نكون قاعدين بنحكي عن الحاضر وبنحكي عن المستقبل، وأساس حديثنا عن الرواية الفلسطينية في هذه الحلقة وعن حكايتها هو عن حاضرنا وعن مستقبلنا، لأنه إحنا مش قاعدين بنحكي إنه بنكتب أسطور في التاريخ وجايين نناقشها بقدر ما على أهمية هذا النقاش، ولكنه فعليا إحنا بنشوف إنه الإسرائيليين اختاروا بمؤسساتهم الكثيرة ومشاريعهم الكثيرة إنهم يهاجمونا ويهاجموا طريقة تفكيرنا وروايتنا عن حالنا، حتى صرنا في الكثير من المواضع مش بنحكي بس روايتنا أو قصتنا الفلسطينية بقدر ما إنه بنحكي رواية الدفاع عن أنفسنا وعن فلسطينيتنا وعن هويتنا. رح تلاقوا فعليا في هذا الحوار أسئلة كثير بتتعلق بتحديات العمل الإعلامي، تحديات صحفية ميدانية، تحديات المؤسسات الإعلامية، وتحديات أيضا سياسية. بطبيعة الحال الحديث فيه أكثر سياسي، لأنه يعني بهذا الظرف ما بعد عامين في الإبادة من الإبادة يمكن أكثر شيء رح تلاقوا عموم نقاشات الفلسطينيين عن السياسي، فلذلك فيه في هذا الحوار الكثير من السياسي. قبل ما أبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب وقنوات الاستماع. شكرا لكل من يشارك معنا مقترحات المواضيع والأسئلة وتطويرها معنا. تقارب بفضل تطويركم ومشاركتكم أفكاركم وأسئلتكم بكون أقرب لإلكم دائما. شكرا لكل من يساهم في استمرار تقارب من خلال الرابط الموجود في الوصف، رابط الدعم. ولمن يحب تعلم الإعلام والاستفادة من خبرة تقارب في صناعة هذا البودكاست، وأيضا كواليس حلقات تقارب أسبوعيا في نشرة بريدية بتوصلكم عبر البريد الإلكتروني عبر الإيميل، فيها الكثير من التفاصيل، وبتلاقوا رابط الاشتراك في الوصف. وبهيك بنبدأ. أنا أبدأ أسأل؟ لا أنا بدي أسأل. أول شيء أهلا وسهلا فيك. أهلا بكم. أنا أول سؤال عندي إياه صراحة فضولا قبل ما نفوت بأي حوار، أنت كيف علاقتك مع تليفونك؟ علاقة سيئة جدا جدا.
متخيل ودائما اشرح لي بس على ضايع. مستويات سوقها. ما بتصورش في حدا عنده فوبيا من التلفون زيي. أنا بحاول أحطه في جارور بعيد حتى لا أسمعه ولا أستعمله، مضطر الواحد إله. وكتير ناس بيحكوا معي وكذا وبتغيب أيام، فالتليفون مشكلة بالنسبة لي فعلا. بس أنا بفكر أحيانا بكون حتى مش عارف أتوقع أنت إمتى بتمسكه. يعني ممكن ترد علي 3 الصبح، ترد علي 6 الصبح، 2 الظهر. مع الكل أنا دائما مهمل تلفوني ومش بإيدي صراحة. آخر مرة اتصلت معي خليت تلفوني قريب مني يومين، وأنا كل شوي أدفع وين راح التلفون، بعدين ألاقيه راح في غرفة تانية، بعرفش كيف بيمشي هذا التلفون. يعطيك ألف عافية وأهلا وسهلا الله فيك، يعافيك. نورت. أستاذ يا أهلا بيك. عارف، أول إشي أنا حكيت لك إحنا جايينك فعليا يعني وبالكثير من الأسئلة بهذا الوقت الحساس اللي على مدار عامين يمكن كل الاختبارات اللي عرفناها على مستوى أفراد في المجتمع الفلسطيني وعلى مستوى ناس اشتغلت ودرست برا، كنا يعني دائما نسأل عن فلسطين، وبذات الوقت كمان كصناع محتوى صحفيين وإعلاميين كثرة صار يعني كثرة الأسئلة بشكل مش معقول، وصار في تحديات تحريرية نتعاطى معها. فكمان صار في ألف باء، بدنا نحكي ألف باء تاريخ وألف باء رواية معك. وبدي أبلش من سؤال. عادة يقال إنه المنتصر هو من يكتب التاريخ. هذه نعم. قديش دقيقة، قديش صحيحة؟ مع إحنا وإسرائيل دائما كانوا يكتبوا التاريخ في العالم، وإحنا مقصرين جدا في هذه المرحلة بالسنتين الآخرانيات. الحقيقة إحنا حتى ما عرفنا نكتب روايتنا داخل العالم العربي، لأنه العالم العربي كان أعطانا ظهره بشكل أو بآخر. ومنذ 40 سنة مثلا أكثر شوي العرب بدوا يتنصلوا من الهوية العربية. كل واحد يقول لك أنا مش عربي، أنا فلان، أنا من مصري، أنا ليبي، أنا سوداني، إلى آخره. هذا التنصل استمر الآن بشكل جارف بعد الحرب على غزة، وما عرفناش نمرر حتى روايتنا عربيا عالميا. مع الإبادة اللي شهدها إخواننا في غزة، الغرب كان أشطر منا في أوروبا على الأقل وأمريكا في أن يفهم واقعنا. بالنسبة له المنتصر يكتب التاريخ. إسرائيل كانت سباقة دائما. الإعلام الأمريكي اغتصبته آيبك اللوبي الصهيوني، وربما ما زالت حتى مع بيع التيك توك في أمريكا. الجناح الأمريكي تعمق السيطرة الإسرائيلية على الإعلام، لكن التحسن اللي شهده الوضع الحالي ليس بسببنا، بسبب الآخرين. طب بدي أجرب أقلب السؤال. هل لرواية الضعيف مكانة في التاريخ؟ نعم، ولكن حبر على ورق. القوة على الأرض هي التي تفعل. كلنا نعرف أنه قرطاج أبيدت، هدمت وذبحت، لكن الرومان هم الذين كانت معهم القوة وكملوا كإمبراطورية. معرفتنا بأنه قرطاج اندثرت مع أهلها لن يفيدهم في شيء. وأنا أقول دائما هناك شعوب تكبو ثم تنهض، وهناك شعوب تندثر، وعلينا أن نواجه هذا السؤال دائما. للآن إحنا عصيين على الاندثار، في عندنا ما يكفي من الشخصية ألا نندثر.
لكن شعب بلا أرض دائما مشكلة نراها عند الأكراد، وإحنا عندنا شقفة أرض صغيرة لا نملكها محتلة، والآن طبعا نهجر بالتدريج أو بالقوة. لكن برضو علينا أن ننظر أنه إسرائيل نفسها عندها مشكلة. إذا حطيت نفسك محل الإسرائيلي اليميني جدا فستكون عندك رعب وجودي. الإسرائيلي اليساري أو الإنساني ذو النزعة الإنسانية ولا يخلو أيضا عندك رعب من اليمين اللي عندك، من الوحشية اللي في داخل جسمك، ومن أن هذه الدولة إسرائيل هي إسبرطة، هي معسكر، ليست دولة، هي معسكر. صحيح أنا دائما أقول دولة ويعترض علي الناس، ودائما أقول الدولة المجرمة، هذا توصيفي لإسرائيل. هي دولة معسكر، وهذا شيء يعاني منه الإسرائيليون جميعا، فيمكن لازم نتعاطف معهم شوي ولا لا؟ فهم يدوسون على رقابنا وهم يعيشون في رعب، زادهم الله رعبا. من مكان تاني كمان في الصحافة في الإعلام، يعني بيجينا كل فترة حدا بقول لازم نحط معايير تحريرية. فعلى سبيل المثال أنت بيحكوا لك بيعتبوا عليك بقضية الدولة، فالبعض بيجي بقول مش لازم نحكي دولة مثلا، أو مش لازم نحكي إسرائيل، لازم نحط بين قوسين أو كذا، أو إنه لازم نحكي كيان أو دولة احتلال، بتتعدد المسمى. وأنا فعليا بشفق صراحة على المحررين اللي بيكونوا يكتبوا التقرير إنه لما بيجيهم أمر لا تحط دولة إسرائيل فرضا، أو لا تحط إسرائيل لحالها، فبصير يقلب كل مرة فعليا واحدة، مرة كيان الاحتلال، مرة الاحتلال، مرة دولة الاحتلال، مرة كذا. بحس كمان جانب كبير من التركيز على هذا الموضوع يعني على مستوى تحريري عربي وفلسطيني، خاصة مع الناس اللي بتدخل في الإعلام، في اختزال لفكرة حديثنا عن روايتنا وتقديمها وتقزيمها حتى على مستوى مصطلحات. يعني آخر مرة كنت في مقابلة مع طالب الدكتوراه عم تعمل بحثها، فبتسألني هذا السؤال، فبقولها الصراحة مش كتير بفرق تكون إسرائيل ولا دولة ولا كيان ولا كذا، بقدر ما أنا كيف بتعاطى معها شو ما كان اسمها. هلا بعرف انه في للإشي اثر، بس المهم هو ما بعدها اكتر من إشي تاني. انت بتشاركني هذه فكرة انه حتى صار في تقزيم او تحديد وحصر للحديث عن روايتنا الفلسطينية بأشياء تقنية اكثر من جوهر الرواية بحد ذاته. بالتأكيد عندنا هذه الحساسية وليست سيئة. أنا أتذكر عندما كنت أشتغل في لندن في إذاعة الBBC كان يأتينا في الخبر، كنا نترجم الأخبار عن الإنجليزية بالمناسبة، يأتينا في الخبر وعاد شمعون بيرس إلى بلاده. أنا لا يمكن أقولها عاد إلى إسرائيل. كلمة بلاده بتعمل عندي مشكلة، ولكن اضطررت إلى أن أقابل إسرائيليين ولا أرى مشكلة في ذلك في أكثر من مكان عملت به، من باب أن نرى ماذا عندهم. المشكلة عندما يقابل بعض الإعلاميين العرب إسرائيليين يضخون بروباغندا، يضخون كراهية على رواية مكذوبة. هناك بعض الشخصيات الرديئة في إسرائيل، في كل شعب عنده، من كل حكومة عندها شخصيات أبواق، وإسرائيل ليست بدعا من ذلك. فعندما نقابلهم في الإعلام العربي ويضخون هذه الدعاية الكاذبة فأنا أشعر بضيق. لكن أيضا كنت أشعر بضيق عندما يتصدى مذيع عربي في قناة فضائية لضيف إسرائيلي ويريد أن يستعرض بطولاته ووطنيته على هذا الضيف الإسرائيلي. مهما كان المذيع صفته أن يسأل فقط وليس أن يطرح مواقف. على سيرة عملك، بتشعر يعني بهدول السنتين انه في راحة
كونك يعني كونه عملك اليوم في الإعلام عموما اختياري أكثر من أنك أنت موجود في ديسك تحرير؟ تشعر أنه عندك هذه الرفاهية ولا كنت بتحب تكون على ديسك تحريري ما؟ لا، أنا عمري ما حبيت أكون محرر أخبار أو عامل في الأخبار. اضطررت إلى ذلك سنوات طويلة، لكن كنت دائما بيني وبين نفسي وحتى مع الآخرين أقول أنا لست صحفيا، أنا مش صحفي، لا أحب الأخبار، أنا أحب جريدة أمس، وحتى هذا اليوم أنا لا أتابع الأخبار كثيرا. وفي هذه المآزق أنا مثلا شهدت حرب الخليج سنة 90 الأولى وأنا في الأخبار. الأدرينالين عالي، الحماسة لتغطية الخبر، في شعور معين، في مرض عند المراسلين خاصة. هذه مناسبة لكي نقول لمن يشاهد هذا البث إنه في غزة الصغيرة قتلت إسرائيل أكثر من 200 صحفي قتلا استهدافا. المراسل الصحفي عموما عنده مرض لا يستطيع أن يخرج من هذه المهنة. أنا أشفق عليهم. المراسلون في الأماكن الطبيعية مثلا في لندن، نيويورك، في القاهرة، يصبح عندهم إدمان إخباري، إدمان في هذه فهذا ليس عندي، لم يكن عندي على الإطلاق. شكله صعب عليك نحكي بالعامية. أنا بحكي بالفصحى عمالي، والله هيك شايف أنا. بحاول، بس ما هو بتحكي بالأخبار والأخبار كلها فصحى. لا من اللحظة اللي بلشت قلت لي فيها أسأل أنا فعليا وقلب مباشرة اشتغل السوفت وير الآخر الفصحى مباشرة. أنت لهجتك العامية من وين؟ أنا أصلي من نابلس. إحنا في الزمن القديم قبل مئات السنين من قرية جنب نابلس، ولكن أنا ربيت ونشأت في مدينة نابلس. ولما سافرت في هذه الدنيا تآكلت لهجتي الأصلية وصرت أتكلم بلهجة غير منضبطة، خليط. يعني أقرب هي اليوم لأي لهجة اللي أنا بحكيه اللي هلأ رح نحكيها العامية. شوف الناس اللي بيعرفوا باللهجات، أنا مثلا ساكن في مدينة رام الله، لا يمكن أفتح فمي إلا وحدا يقول لي أنت من نابلس. حتى والله. كلمة رام الله بالمناسبة إذا سمعتها مني، رام الله، إحنا هيك بنقول رام الله. أهل رام الله ما مش ممكن يقولوا هيك، بيقولوا رام الله، بزيحوا الألف. فهذه مشكلة مع اللهجات. طيب قلت لي أنك أنت يعني مش صحفي ولا مراسل ولا بتطيق الأخبار. بدي بتقارب إحنا لأجل هذه المواضع فعليا يعني بنترك الضيف يعرف نفسه كما يحب، فتفضل شاركنا. دايما لما يطلبوا مني بلقاءات أعرف حالي بحتار، بقول لهم صحفي، أحيانا بقول كاتب، الآن أنا مستريح بقول أنا متقاعد. ولكن أنا رجل يقرأ وأحيانا يكتب. ما فيش صفة رسمية أفضل من هيك. بالمناسبة أنا مش شايفك الصورة دخل عليها شيء تاني. يمكن خلص مش الحال شفتني على طول. طيب نشأتك أنت كانت في بيت مسيس؟ لا، أبي كان خياط وأمي ربة منزل، وبنسمع أخبار لكن مش أكثر من هيك. ومسارك أو احتكاكك بالسياسة وبالإعلام وبالصحافة وبهذه المسارات من وين جاي؟ ضئيل في أيام النشأة، كان ضئيل جدا. إحنا في هذه المدينة، مدينة نابلس في الضفة الغربية،
هي الضفة الغربية ربع فلسطين الذي نجا من النكبة عام 48 ووقع في الاحتلال سنة 67، وكمدينة نجت من كثير من تغول المستوطنين في القرى. فكأنه الواحد كان في حرز من الأحداث والسياسة. طبعا أنا دائما أقول الاحتلال الإسرائيلي حرمني صباي. لما دخلوا علينا في 67 واحتلونا كنت في 11 من العمر، فكان التضييق من كل النواحي، خلص رعب الدولة المحتلة. ومع ذلك كنت بعيد عن السياسة. بعد 20 لأني كنت أحب الأدب واللغة، فكانت الصحافة شيء طبيعي أني أروح أشتغل صحفي. فذهبت إلى مدينة القدس واشتغلت في جريدة الشعب صحفي محرر. منذ ذلك الوقت والصحافة هي المكان اللي فيه فلوس. اشتغلت معلم مدة، لكن دائما كان الصحافة فيها دخل أفضل وإمكانيات للتطور متى صار المهني. هيك؟ يعني أنا اشتغلت في الجريدة، بعدين اشتغلت معلم في مدارس، وسافرت في الدنيا ونلت شهادة البكالوريوس في اللغة العربية، وهي الشهادة الوحيدة التي أحملها، ب9 سنوات، لأني سافرت إلى بلاد كثيرة. وبعدين ذهبت إلى لندن، اشتغلت في البي بي سي، والبي بي سي كلها أخبار. مع ذلك كنت أعمل برامج وكنت متنشط يعني في نواحي غير الأخبار، لكن الأخبار هي الصلب. بس دايما كانت الصحافة فيها فلوس، فيها مصاري. في لندن كان معقول، نعم. الصحفي في لندن مرتبه أحسن من الممرض، أحسن من أستاذ المدرسة، وأحسن من أستاذ الجامعة بالمناسبة أيضا. بالعالم العربي الفضائيات أيضا فتحت مجال، وكان الفلوس فيها أحسن. يعني بديش أبين أنه أنا رجل يركض وراء الفلوس، ليست هكذا، لكن مجال العمل الصحافة. لا بس يمكن صحافة. التدريس فيش فيه فلوس، فيش فيه مصاري. التدريس نعم أقل بكثير، وإن كنت أحب التدريس. درست في جامعة بيرزيت 7 سنوات، وكانت عندي مشكلة. أنا درست الإعلام، وكنت دائما أقول لطلبتي: شو جابكم على هالكلية؟ روحوا ادرسوا أي شيء تاني، الإعلام ما بدوش دراسة. هذا كان في قبل 25 سنة. ولما طلعت وسائل التواصل كان هناك مصداق، كان هناك الدليل العملي إنه الإعلام ما بده دراسة. كل الناس صاروا إعلاميين بشكل تلقائي، عندهم كل الأدوات. فكانت 7 سنوات مرهقة من ناحية إنه المادة التي أدرسها أنا غير مقتنع فيها، فكنت أدرس الناس تاريخ، لغة كثيرا، لأنه الصحفي محتاج للمهارات كلها. فأما إنه صفته صحفي هذه مش محتاجة لشيء، إنه يحفظ كيف يكتب خبر، بدها تدريب نص يوم. الأجهزة طبعا الطلبة أفضل في التعامل معها من الفنيين ومن الأساتذة. فتخصص الإعلام شيء سخيف. ودائما كنت أقول لطلابي في الغرب اللي شاطر في الإعلام، خاصة في بريطانيا، ما في شيء اسمه دراسة إعلام، في تخصص دراسات إعلامية. يعني الطالب يرصد المشهد الإعلامي ويسجل انحيازات الإعلام، يسجل توجهات الجمهور، هذه دراسات إعلامية. أما ما بدرسه حدا يصير صحفي. أنا اشتغلت في البي بي سي 11 سنة، ما شفتش واحد إنجليزي دارس صحافة أبدا. وعرفت صحفيين في الجارديان، في الفاينانشال تايمز،
ما حدا دارس صحافة لأنها مش دراسة، بدرسوا طب كيف تاريخ صارت عنا الناس. دراسة؟ التخلف يا أستاذ. ليش صحيح؟ ليه؟ صار الإعلام، شوف، مع الفضائيات الإعلام صار شيء مهم. فتخيل الناس اللي قاعدين في الإدارة الجامعية في كل مكان بالعالم العربي، تخيلوا إنهم لازم يدرسوا الناس حتى يشتغلوا في هذه الفضائيات والإذاعات، وهذا وهم. حاولت إني أحاربه وأنا في جامعة أنا بير لسه زيت قاعد بفكر إنه في إشي تجاري كمان في الموضوع، يعني مع الجامعات لما صارت أكثر يعني تجارة، أو صارت أكثر تسعى وراء أقساط الطلاب، يعني صرت أشوف إنه عشان هيك يمكن لحتى اللحظة في كليات الإعلام، في الكثير من كليات الإعلام تصر فعليا على إنشاء تخصصات جديدة في الإعلام، يعني حتى بس تسمعها بتقول ليه لازم الواحد يروح يدرسها. لا، بالنسبة لي دائما كان مشكلة. يعني كنت أشوف المونتير على الجهاز التحرير الصورة، هذا اللي يمسكه بالإيد تاني يدور البكرات، الناس القدماء يمكن يفهموا عليه. وأنا أقول له هذا البرنامج كله راح يتغير قريبا، الجهاز اللي بتشتغل عليه راح يروح، البرنامج راح يروح. وفعلا وبخلال سنوات قليلة انهدم كل هذا، وصاروا الناس يحرروا الأشرطة على التليفون. دراسة لا فائدة منها. أنا مع تدريس التاريخ واللغة للناس، للطلبة. بدي استوقفني لما حكيت إنه الاحتلال أخذ صبائي، وأنا يعني هذا الشيء أصلا مسني هيك، لأنه عندي هذا الشعور، بمعنى منكون نحكي إنه الاحتلال أخذ طفولتنا، خاصة لما طلعنا برا البلاد وشفنا الناس اللي ما مرقت باحتلال كيف عندها يعني خيارات أوسع، تجارب أوسع، بتحسهم قاطعين شوط يعني. وطوال الوقت الواحد بضل شاعر حتى وهو برا، يعني بهذا المنطق، بهذا الشكل، حتى مع مرور الوقت. بس في حادثة في تقارب بنجرب دائما نبحث عنها، اللي هي في صبا أو في نشأة كل حدا فينا. في حادثة صارت معك بشكل مباشر، أو صارت مع حدا من محيطك، اللي غيرت العلاقة مع فلسطين ونقلتها من علاقة رومانسية أو من علاقة مجرد رمزية لعلاقة الواحد بيشتبك معها باليوم يوم، وأدرك فعليا إنه دخلت في مكان تاني. بتقدر تستحضر يعني واحد من الحوادث الأولى أو الحادثة الأولى؟ النقطة المفصلية كانت 67. كنت واعي. قبل 67 وصلت للصف السادس الابتدائي، ربما الخامس. فلم أكن أعرف أني أنا فلسطيني. في العهد الأردني 19 سنة، من 48 ل 67 عشنا في ضمن دولة الأردن. في المدارس ما كان نسمع كلمة فلسطين، كنا نفكر نفسنا أردنيين. حتى الكبار منا، مش بس الأطفال. في 67 كانت الصدمة الكبرى. كنت على شرفة المنزل وأرى الشاحنات تحمل الناس والبطانيات وأمتعة البيت متجهة شرقا. كانت عملية النزوح، بضعة مئات من آلاف الفلسطينيين نزحوا، لأنه في الاحتلال الإسرائيلي 67 للضفة الغربية كان في ضيق في العيش عند كتير من الناس، كانوا معدمين، فراحوا للأردن. كنت أشوف هذه الشاحنات، أشعر بتهديد أنه إحنا الدور علينا، لكن بشكل أو بآخر مشى حالنا وبقينا في البلاد. لكن هذا التهديد مستمر. في أثناء حرب غزة الآن، أنتقل 60 سنة إلى الأمام، كنا في الضفة طبعا بنستنى دورنا. يعني حدا مرة سألني قال لي شو عاملين انتوا في الضفة؟ فقلت له إحنا واقفين في طابور أمام غرف الغاز.
أم ننتظر دورنا؟ الحقيقة الوحشية الإسرائيلية، كثير نحكي عن الوحشية الإسرائيلية بشكل رومانسي، لكن هي شيء واقعي. انتقلت في أطوار. الطور الأول بالنسبة لي لشخصي أنا الاحتلال، وهو شنيع جدا أنك تكون تحت احتلال، خاصة أنه احتلال استيطاني إحلالي، يعني في ناس بدهم يقعدوا في بيتك ويطردوك برا. في أشنع من هيك؟ اللي أشنع من هيك هو التعسف في التعامل معك، غياب العدل والقانون. ودولة إسرائيل دائما كانت تحافظ على ستار رقيق شفاف اسمه القانون، تحاكمك، تحكم عليك بدون أدلة. المحامي لا يعرف لماذا تحكم عليك إداري. هناك أكثر من ذلك، هناك التقتيل، التقتيل بدون أن يحاسب القاتل. وصلنا في الآخر إلى نزع الإنسانية. شفنا في غزة بوضوح الجنود بتسلوا لما يقتلوا الناس. عندما الجندي بدافع التسلية يصوب بندقيته إلى طفل، هنا خلف هذه الممارسة يوجد نزع إنسانية عن هذا الإنسان. أنت مش إنسان. وصلنا مع إسرائيل إلى هذا الحد. أنا ما بدي أقول إنه التاريخ لم يعرف شيئا كهذا، ولكن هذا نادر، عرفه التاريخ بشكل نادر، والآن تمارسه إسرائيل علينا. طب مع ذلك إسرائيل قادرة تفرض روايتها وتقدم صورتها رغم كل يعني رغم كل الصور اللي أنت بتحكي عنها. وبتعرف أحيانا إحنا عشان بنغرقانين بالصور والفيديوهات والأخبار اللي موجودة قدامنا، فبنعتقد حتى إنه قدام عينينا ما يكفي لإقناع العالم كله، وما بنسمع فعليا الرواية التانية اللي موجودة عند إسرائيل دائما قادرة تصدرها من خلال الجيش، مؤسسات إعلامية، السينما، الثقافة، الأكاديمية، وكتير من هذه المسارات. برأيك أنت قديش تأثرت إسرائيل في الإبادة بقدرتها على بث رسالتها وروايتها؟ بالتأكيد تأثرت كثير. السوشيال ميديا، وسائل التواصل، كانت عنصر فعال لصالحنا، لأنه الأجهزة الرسمية، وأنا هنا أدين المكان اللي كنت أشتغل فيه واللي تعلمت منه كتير، اللي هو BBC، الأجهزة الرسمية الإعلامية ومنها BBC تركت كل مقاييسها التحريرية وراء ظهرها، رمتها في صندوق المهملات. وهذا ليس جديدا بالمناسبة، يعني أنا لا أزعم أن BBC طول عمرها كانت جيدة، لكن كان مقاييسها التحريرية معقولة لحد ما تخلت عن الكثير. فوسائل التواصل بعتقد أنها كانت فعالة في نقل الصورة تبعتنا كما نحن نراها. طب شو بفرق لما تكون دولة مثل إسرائيل وبحالتنا فعليا هناك هذه المؤسسات اللي موجودة اللي بتشتغل على بث صورتها وروايتها بأكثر من شكل، وحالتنا على سبيل المثال، شو بفرق فعليا لما تكون يعني في مؤسسات تتبنى وترفع رواية ما ويكون في جهد غير منظم؟ احنا عندنا شوية جهد منظم من خلال الطلبة أكثر في الخارج، لكن مش مؤسساتي. الفارق في الأموال. يكفي أن تعلم أن إسرائيل تشتري عشرات النواب الأمريكيين صانعي القرار اللي انتخبهم الشعب الأمريكي، اشترتهم إسرائيل، اشترتهم قبل أن ينتخبوا، دفعت لهم الملايين حتى ياخذوا الأصوات. فهذا دليل أن الأموال تصنع العجائب.
المنصات الإعلامية الضخمة فيسبوك وتويتر إلى آخره يعني تحت سيطرة لا بأس بها من جانب إسرائيل واللوبي الصهيوني. فالمال عنصر كبير، الخذلان من جانب الأشقاء العرب عنصر فعال في إنه لا يعني في دول عربية عندها فلوس كتير، لكن لا أرى أنه هذا المال يوظف لصالح الرواية الفلسطينية ودعمها في العالم. في ادعاء بقول انه اسرائيل نجحت في فرض حدث 7 اكتوبر وابقائه في الواجهة حتى مع مرور يعني عامين من الإبادة، وهذا إشي إحنا مش شايفينه، لأنه إحنا قررنا نعمل فصل ما بين حدث 7 أكتوبر وما بين الإبادة، بمعنى أنه تجاوز الرد على 7 أكتوبر وأصبحت فعليا إحنا عم نحكي على إبادة بمعزل عن حدث 7 أكتوبر. برأيك فعلا نجحت إسرائيل تعمل هيك؟ لحد كبير. يعني نجحت أشهر مع بيرس مورغان، وهو كل ما يلاقي واحد، هذا المذيع البريطاني، ما بيسأله إلا رأيك في 7 أكتوبر، إلى أن الرجل شوي تحلحلت قناعاته ورأى ما يجب أن يراه. في 67 مثلا لما إسرائيل هجمت على الدول العربية في 67 واحتلتنا واحتلت سيناء من مصر والجولان من سوريا، البادئ كان إسرائيل. في الفجر المندوب الإسرائيلي في الأمم المتحدة اتصل برئيس مجلس الأمن وقال له هجموا علينا، وثبتوا الرواية أيام طويلة. والرواية في العالم هي أن العرب هجموا على إسرائيل. هنا نجحوا في أنه يستغلوا وقت ثمين. نفس الشيء في 48 لما عملوا الرواية أنه جيوش عربية دخلت على فلسطين ضد المساكين اليهود، لكن في الواقع هي كانت فرق صغيرة من كل دولة عربية تجمعت تحت إمرة الملك عبد الله الأول الأردني، ولم تكن فاعلة، لم تكن 7 جيوش عربية. لكن الرواية الإسرائيلية كانت أنه 7 جيوش عربية دخلت لكي تحاربنا. طب بذات السياق أنا بقدر أفكر أنه جزء كبير من روايتنا يعني بسبب الضعف منلاقي حالنا طوال الوقت من رد على الرواية الإسرائيلية أكتر ومنتبناها بشكل مغاير. يعني بمعنى بالشكل اللي أنت بتحكي عنه أنا دائما بكون أفكر ليه أول تاريخ بلش بحياتنا بعلاقتنا مع فلسطين 1948 والنكبة، ليه يوم قبل بربكنا؟ يعني ليه إنه أنت إذا رحت على حيفا على سبيل المثال ومشيت بين البيوت ولقيت البيوت وقلت هذا بيت عربي كراك لا هذا بيت يهودي فلان إجا بالثلاثينات ولا بالعشرينات ولا بكذا، بترتبك لأنه التاريخ بلش من 48. فقعدت أفكر إنه حتى التخليد هذه الذكرى وإحيائها على مدار يعني بكل سنة هو رد أصلا على إعلان ما بين قوسين دولة إسرائيل، يعني أو إعلان الاستقلال عندهم. ففي إشي بصير معانا أصلا إحنا باليوم يوم. إسرائيل نتيجة قدرتها على فرض روايتها بكتير مساحات، ومثل ما قبل شوية تفضلت منصفي إحنا فعليا بالمكان اللي قاعدين منرد على الرواية الإسرائيلية أكتر ما بنحكي روايتنا. والله ممكن ما خطر في بالي هذا الكلام، إلا أنه عندي تعليق بتعلقنا الشديد بالتاريخ وعدم رؤيتنا للواقع. عندي نقطتين. نقطة، كنت أنا مرة في القدس الغربية في سنة يعني 90 خول 92 91. كان في صحفي أمريكي تيد كوبل كان عنده برنامج تلفزي في أمريكا، عملوا من القدس من مسرح كبير. كان لي أنا أصدقاء أمريكان، قالوا يلا نروح عنا دعوة. ذهبنا فإذا هو لقاء بين فلسطينيين وإسرائيليين،
الفلسطينيين كان حيدر عبد الشافي، حنان عشراوي، ممدوح العكر، ومن نسيت. الإسرائيليين كان بينهم يهود أولمرت وعدد. وأصر الفلسطينيون أنه يوضع سياج في النص، أنه إحنا لا نلتقي بالإسرائيليين. هذا قبل مدريد، قبل أوسلو طبعا. فوضعوا سياج خشبي بسيط، والفريقين بدأوا يتحدثوا. المذيع الأمريكي والبرنامج السمر ساعات تيد كوبل كان دائما يعترض على حيدر عبد الشافي، اللي هو دكتور عتيق، كان كبير بالعمر، إنه يا أخي لا تحكي عن التاريخ، احكي لي عن الواقع. المهم، وحيدر عبد الشافي روى الرواية الفلسطينية القديمة، وانتهى اللقاء وأذيع. وعلى هذا اللقاء بدأت محادثات في واشنطن ثم في مدريد، والنجوم اللقاء الفلسطينيين ممدوح العكر، حنان عشراوي، حيدر عبد الشافي كانوا الوفد الفلسطيني في واشنطن لاحقا. الحديث عن الماضي عاصرته أيضا في نحو سنة 2002. أنا بحكي كتير عن مالي؟ لا أبدا. طيب، كنت مدير معهد الإعلام في جامعة بيرزيت، وقررنا نعمل نشاط. جبنا 50 مسؤول فلسطيني، وزراء، نواب، مفكرين، وكان في سؤال واحد: ماذا بعد المستقبل؟ نظرة إلى المستقبل. اللي أجرى اللقاءات 50 لقاء دكتور نبيل الخطيب والدكتور وليد العمري. أنا أجريت بعض اللقاءات بسبب غياب البعض، لكن كانت مهمتي أن أحرر الكتاب. اللقاءات هذه أذيعت في بعض الإذاعات، ولكننا جمعناها في كتاب، وكانت مهمتي أن أكتب لاحقة فصل ختامي. كتبت في الفصل الختامي 50 مفكرا ومسؤولا طلبنا منهم أن يتحدثوا عن المستقبل، وما تحدث أحد إلا عن الماضي. كلهم يقول لك اللي حصل فينا، الانتفاضة الأولى، الكذا، القمع الإسرائيلي. يا إخوان، ماذا بعد؟ ما أخذناش ولا كلمة مفيدة. وهذا الكتاب طبع وهو موجود بين الأيدي. فهنا مشكلة. أنت قرقعتني وأنت تحكي عن الرواية والرواية، وكل شوي نعود للتاريخ. يعني إيش بدنا نعمل بعدين؟ إيش المستقبل؟ أنا بشوف المستقبل أسود بالمناسبة، ولكن يمكن هذا اللي لازم نفكر فيه. ما أنا بقدرش أفكر فيه من غير ما أعرف أنا شو قاعد بساوي، لأنه أنا جزء أساسي من يعني إحنا ما بنرفع راسنا، ما بنعمل مراجعة، ما بنوقف. أنا مش بمكان اليوم إني أقول في 1948 صار 1 2 3 4 5 وإلنا حق. أنا متجاوز هذا الموضوع كله. يعني لو قصتي بلشت مع إسرائيل من يوم ولادتي، فعليا في عندي مشكلة. هالقد هيك معرف القصة ببساطة. بس بقصد أستاذ عارف، إحنا بنلاقي حالنا غرقانين. يعني ورثنا آلية تعامل هيك بروايتنا وحديثنا والتعامل مع الاحتلال والمجتمع، ونفس الشيء قاعد بصير بالسنتين هدول. فعليا إذا أنت بدك تاخد، يعني بس بدك تاخدهم على مستوى الصحافي والإعلام، اعتمادنا في ذات سياق فعليا الإسرائيليات، اعتمادنا على الصحافة العبرية ما خلناش فعليا نوقف نقول قد ايه احنا قاعدين بنمرر جانب من السردية الإسرائيلية أو الرواية الإسرائيلية عن 7 أكتوبر وعن الإبادة. النقاشات الداخلية اللي عم بتصير عندهم فعليا انه في مدعية طلعت فيديوهات عن سيدة تيمان، واليوم هي فعليا مهددة وابصر ايش. احنا امبارح انشغلنا في ليلة يعني من الصحفيين والجمهور الفلسطيني مشغولين احنا في هذه القصة. ولما يعني طلعت عايشة مش عارف بجوز تضايق المجتمع او الناس اللي كانت بتتابع. فبحاول اقول انه كمان ما في عنا وقفة. انا بجرب اشوف معك انماط اكثر احنا كيف بنتصرف لسلوكياتنا، عشان أعرف فعليا أدرك، يعني أجاوب إنه أنا شو بدي أعمل في تقارب، أنا شو المواضيع اللي لازم أحكي عنها. يعني أنا لست حتى في ضيوفي بس بحب أطمنك لما بيحكوا لي قديش نرجع للتاريخ، أقول له ما أحتاج لفهم الحاضر، أنا مش محتاج يعني درس تاريخ كامل. فاطمئن، أنا مش بالمكان تبع اللي هو في 1948 صار كذا. بالنسبة لي درس التاريخ كان ممل يعني.
بس بدي معلش أكمل معك بذات السياق. بشوف الإسرائيليين كل فترة بيطلعوا جانب من الأرشيف تبعهم، أو في خليني أحكي تنظيم لفكرة إعلانا الأرشيف هاد بمكان. بعرف إنه لاحقا ببلشوا يسحبوا مواد أو يحضروا مواد منها، يعني بمعنى ما بتضل موجودة. بس أنت كيف تقرأوا هاد؟ هم يعني بيحاولوا يقلدوا الدول المتحضرة إنه يفرجوا عن الأرشيف، ولكن عندهم مشكلة إنه مشكلتهم لا تموت. كلما أوشكت الأمور تهدأ عملوا تطبيع، سكروا ملفات، بعدين بيعملوا من المجازر ما يعيد القضية حية كأول يوم بدأت فيه. فهذه برضو مشكلة عندهم، إنهم مش عارفين يدفنوا الملف الفلسطيني. دفنوا ملفات عربية أخرى، دفنوا ما حدث في شبه جزيرة سيناء من ذبح وقتل إلى آخره، من 56 ل 67 إلى آخره. مصر سكروا ملفها. الملف الفلسطيني مش راضي يتسكر، لأنه إسرائيل هي معنية بأن يستمر إلى تهجير كل الفلسطينيين، وهذا حلم رديء. وتخيل الإسرائيليين نفسهم عارفين أنه هذا حلم صعب جدا يتحقق، ولكن إصرارهم عليه سيكلفهم أن الملف الفلسطيني سيبقى مفتوحا، ولا يستطيعون الإفراج عن كثير من الوثائق والجرائم اللي ارتكبوها. بال48 أفرجوا عن بعض الأشياء. يعني المؤرخين الجدد الإسرائيليين كذبوا روايات إنه إحنا هربنا من فلسطين، لا، قالوا هذا تهجير تحت البندقية. هذا أصبح ثابتا. أفرجوا عن بعض الوثائق. فأعتقد إنه ورطة إسرائيل كبيرة في حلمها الرديء والمضحك، يعني حلم توراتي على صهيوني، على شيء مخزي في هذا الزمن. إنك تفكر بعقلية ليس القرون الوسطى، يا ريت، بعقلية ما قبل الميلاد، بعقلية إنه هذه الأرض مطوبة إلنا. وحتى نحن الفلسطينيين جيد أن نذكر إنه هذه الأرض كان فيها كنعانيين، كان فيها إلى آخره، لا بأس، ولكن أن نكون مهووسين بأن نريد أن نعود 4000 سنة إلى الكنعانيين، هذا هوس رديء أيضا نذكره كتاريخ محض. والله نسيت أنا السؤال. لكن لا، أنت لكن عم بتجاوب، أنت مش عم تنسى السؤال، أنت عم بتجاوب. أنا بس تعرف هسا شو يعني خطر لي تريك هيك لذيذة صغيرة، عشان يعني ما أسألش أي أسئلة بصيغة الماضي، كلها حاضر. يعني مثلا كيف نقوم اليوم فعليا هيك بتوثيق يومياتنا الفلسطينية هيك، يعني في مقابل جهد المؤسسات الكبيرة اللي بتحكي لنا عنه. فعليا إحنا اليوم بتشوف النشاط الإعلامي اللي قاعدين بنعمله أصلا، أو يعني هذا الحوار، أو كمان ضخ الأخبار العاجلة اللي موجود من كل مكان. يعني هذا هو التوثيق اللي إحنا لازم نعمله، بمقابل مش من مكان حفظ التاريخ مستقبلا لا سمح الله، ولكن من مكان إنه أنا فعليا في معركة وعي ومعرفة موجودة عن ما بيننا وبين الإسرائيليين، وبتعامل معها بهذا الشكل. فأنت بتشوف إنه هذه الجهود اللي إحنا قاعدين بنعملها كافية؟ الجهود اللي أنت بتعمله في هذا البودكاست هذا شيء طيب جدا بدون شك، ولكن أنا لما حكيت لك كيف حيدر عبد الشامي كان يحكي عن الماضي وهذول 50 مفكر، أنا أحسس بخوف شديد إنك تسألني عن المستقبل، لأنه أنا نفسي صورتي عن المستقبل رديئة، إيش، لا، سوداء. ليه؟ وهذا راجع لحدثين. سنة 86 أقامت جامعة بيرزيت منتدى في فندق الأمباسادور في القدس، دعت إليه ناس كتير من برا
واحد منهم كان أمريكي مؤيد لفلسطين بلا على المنصة قال يعني هدوا انتوا زي الهنود الحمر، راحت عليكم. أنا العبارة صدمتني، لكن ازداد إيماني بها. رحت اشتغلت في الBBC وتغربت 11 سنة، شفت الدنيا زي ما بيقولوا، وفي سنة من السنوات رجعت إلى البلد قبل أوسلو سنة 91 ربما 92، واستضافني منتدى في مدينة نابلس، منتدى سيدات، وسألوني والله أنت بتشتغل برا، أنت شايف الدنيا، شو رأيك في وضعنا؟ فكانت عبارتي لهن: إحنا قاعدين على سفينة 3/4 غارق في المي، وإحنا عايشين فوق الربع الباقي وهي تغرق. هذه الصورة السوداوية عندي بعد أكتوبر، بعد 7 أكتوبر تحسنت، لأني صرت أرى الجانب الآخر، الخصم إيش عنده مشكلات. صرت أشوف إنه يلاحق حلم مستحيل وشيء متوحش. فهذا أعطاني اندفاع، يعني تفائلت أكثر رغم 70,000 شهيد في قطاع غزة. فصورتي عن المستقبل ما تزال سوداء، بس بحاول إنه ألاقي نوع من التفاؤل في أي مكان، وما عنديش تفاؤل من ناحية استنهاض الشعوب الأخرى في المنطقة. دائما كنت أسأل لما أرجع من دول عربية إنه كيف شايفين الوضع عندنا. دائما كنت أقول للناس ولا حدا معنا، نحن وحدنا. للأسف هذه الصورة موجودة عندي للآن. من وين بتجيب شوية أمل باليوم يوم؟ إنه الإسرائيليين عندهم مشكلة أساسية، إذا بدهم يحلوها بدهم يغيروا مجتمعهم، بدهم يقضوا على العنصرية، وهذا كتير صعب. فهم غرقانين في تياستهم. برأيك أنت الحدث 7 أكتوبر زاد من مشاكلهم ولا يعني وحدهم في مقابل مشاكلهم؟ وحدهم لحد كبير، كلهم صاروا يمينيين، بس في النهاية مع الإبادة في قطاعات بسيطة لا يعول عليها في المجتمع الإسرائيلي. نحن لسنا أمام دولة مجرمة فقط، نحن أمام شعب وقح. الشعب الإسرائيلي من يومها قبل 7 أكتوبر، قبل 67، شعب وقح بكل معنى الكلمة. لكن 7 أكتوبر فتح شغلات. أنا كتبت أني مؤيد ل7 أكتوبر، هذا شيء سجلته على نفسي. ولكن قبل 8 أشهر في رمضان الماضي بيني وبين نفسي وأيضا كتبت أنه نحن الآن نطلب البقية، نطلب أن نقف. كان عندي رأي أنه لحقت بنا خسائر ضخمة، العالم كله وقف في وجهنا، ولا نريد حرب الفناء. هذا مش تفاني بمعنى أنه تفنى ويفنى عدوك، لا، أنت تفنى. فأنا لا أرى أن هناك حربا تكون حتى الموت. لا، بأحداث كبرى مثل اللي قاعدين بنعيشها الطبيعي جدا إنه الإنسان يغير، يعني يغير ويبدل موقفه، لأنه كل إشي حواليه قاعد بتغير. بس إحنا يعني مرق عليك إنه كانت هذه الاصطفافات بمعنى أنت يا إما مع حتى الموت يا إما ضد حتى الموت، يعني
غير مش مثلك كانت موجودة ما قبل 7 أكتوبر؟ طبعا شوف الشعب الفلسطيني في الشتات، سهل جدا عليه أنه يقول من البحر إلى النهر نريد كل فلسطين أو لا شيء، لأنه واحد عايش في تشيلي ولا عايش في ألمانيا أو حتى في الأردن سهل عليه يقول هذا الشيء. اللي عايش في الضفة أو في غزة كان عنده مطالب أقل، يرضى بدولة فلسطينية في الضفة وغزة. ف الاصطفاف من البحر إلى النهر موجود دائما، وحتى أنا في فترات كثيرة كنت دائما أقول نعم الدولة الفلسطينية المنزوعة السلاح، المنزوعة المياه، التي لا حدود واضحة لها، اللي التلفون الموبايل اللي بنستعمله جايين من عند إسرائيل، والكهرباء والماء وكل هذه دولة لا أريدها. كنت دائما أقول إما تكون دولة واحدة جنوب إفريقيا، نحن تحت مواطنين درجة ثانية ونناضل ضمن هذه الدولة الواحدة، أو أن تكون دولة حقيقية، وهذا حتى الآن في حكم المستحيل. بس هذا الاصطفاف اليوم مع السوشيال ميديا صار بمكان تاني، صح؟ نعم، الآن في ناس عايشين في دول الخليج مثلا فلسطينيين مبسوطين مرتاحين، أو في الأردن أو في وين مكان، وبقول لك ناضلوا حتى تفنوا. احنا قاعدين مبسوطين، لنا أن نقول ماذا ما نريد. اللي تحت الضرب وضعه غير. أنت ما بتقدر تطالب أهل غزة إنه خليكم تحت الضرب وموتوا، هذا مطلب صعب. إذا بدي أرجع للانقسام عشان أطلع من الاصطفاف اللي أخذتني لإله لمكان الحديث مع حدا في غزة بعيش الإبادة، واللي هو حقه ومطلبه ومطلبه إنه توقف الإبادة عنده. وبعتقد حالة الشعبوية اللي موجودة، بمعنى إنه الناس بطلت تشوف يعني تشوف الإبادة بقدر ما إنه شايف البطولة في ما قبل الإبادة، مش قادر تشوف غيرها. يعني هاد يمكن فصل لحاله وبودكاست لحاله، يعني رح نمرق عليه بأكتر من مكان. بس أنا بفكر كمان إنه بحالة الاستقطاب مثلا شوي مع السوشيال ميديا والتلفزيونات، بحالة حماس وفتح 2007 أنا شعرت وقتها أستاذ عارف إنه أنا لأول مرة واقف لازم، يعني شاعر بضغط إنه أنا لازم أخذ موقف، لأنه الفترات اللي أنت قاعدة بتحكي عنها زمان، بمعنى يعني كانت الناس تشعر أقل، خليني أحكي إعلام وممارسة السياسة ومتابعتها. حتى إذا كان عندك واحد بالعيلة من حركة فتح هو اللي بيكون الأكسس تبعك على هذا العالم. يعني اليوم أنت بتشعر فعليا إنه أنت لازم تأخذ موقف وتقاتل عليه. وحجم الاصطفافات اللي عم بتكون موجودة صارت أكثر وأكثر. وبرجع هون لفكرة إنه المواقف اللي عم ناخدها هي مش مدعمة بحقائق. فهذا اللي ممكن فعليا يخلي إنه حدا يعني ما بين قوسين عايش باسطنبول ولا عايش بالأردن ولا عايش بالخليج ولا عايش بأي مكان، بالنسبة له في معركة مستمرة. يعني في معركة عم بتروح لمكان هو ما عنده كل المعطيات اللي موجودة، ما عنده إنه يعني لم يبقى إلا الإبادة. فبحس كمان من مكان إنه الناس اليوم صارت تشعر إنه هي عندها المعلومة الكاملة وهي مش موجودة عندها، نتيجة ضعف موجود عندنا اليوم هينا أنا وياك بنحكي فيه، وبذات الوقت شاعرين بمسؤولية اتخاذ الموقف التاريخي. فهون بحس إنه صار في نوع جديد من الاصطفافات ما بشبه الاصطفافات اللي أنت يعني ممكن بتحكي عن على قضية الدولة ولا قضية أوسلو حتى، أو نقاشات أوسلو إحنا كنا مع أو ضد. شو رأيك؟ أنت فتحت باب على السلطة الفلسطينية وحماس وانتخابات اللي فازت فيها أنا بدي حماس. أضل أفتح أبواب معك اليوم. والله كويس. هو السلطة الفلسطينية أخفقت لأنها جاءت على ظهر أوسلو لإنقاذ المنظمة من الفناء، وليس لإنقاذ الشعب من الاحتلال. أوسلو هذا تحليلي لها. وعاشت المنظمة في فلسطين، في غزة وفي الضفة،
تفكر تفكير يومي. أنا شفت مسؤولين كتير في السلطة الفلسطينية وعلى مستويات عالية، والتفكير عندهم إنه منين نجيب فلوس المعونات مش عارف إيه عشان ندفع للموظفين. السلطة أصبحت جمعية إعاشة ل 170 ألف موظف. هذه مهمة السلطة. عندما جرت الانتخابات الناس انتخبوا حماس. باختصار، أول انتخابات صحيحة، وكما حدث في الجزائر العالم لا يريد حكم يقوم على الإسلام السياسي، فأجهض الانتخابات في الجزائر من الجولة الأولى وبدأت المذابح. في فلسطين أيضا العالم والسلطة الفلسطينية لا تريد الإسلام السياسي. الشعب انتخب حماس. أنا موقفي الشخصي، أنا دائما بقول لا مع فتح ولا مع حماس. شو أعمل بحالي؟ والجبهة الشعبية تآكلت ولا مع الجبهة الشعبية. وأنا برضو إنسان غير سياسي، خد في بالك. لكن أنا يعني لا أشتري السلطة الفلسطينية ك يعني سلطة حقيقية فلسطينية وطن وكذا. لا، هي منظمة تحرير أرادت إنقاذ نفسها بس. حماس بالنسبة لي شخصيا الآن موقف، أنا لست مع الإسلام السياسي. أنا لا أرى فيه الحل، لا أراه يتحدث إلى العالم حتى لو فاز بعد طول المعاناة. في أفغانستان طالبان يحكمون الآن أفغانستان، طالبان، لكن الإسلام السياسي لا يتكلم مع العالم. أنا مع الدولة اللي بتكون دولة مواطنيها، دولة المواطنة. هذا في فكري. انت برأيك احنا واحنا بنحكي عن حالنا لازم نكون نفكر بالعالم؟ نعم. أنت يجب أن ما بتقدر أنت تعمل حكومة بدها تقاتل الدنيا. أنا ضد الأيديولوجية عموما. يعني لما بتحدث عن الإسلام السياسي بدور في بالي أيضا الشيوعية. أنا ضد الأيديولوجيا، ضد أنك تقول هذا مبدأ ثابت راسخ نمشي عليه بدون تغيير. الدول لا تمشي بهذا الشكل. نعم، لازم نحكي مع العالم بدون شك، ولازم نحكي يعني في ثيمة فلسطينية اللي هي ثيمة تبريرية طوال الوقت في الحديث مع العالم. إذا بدي أحكي بثيمات، شو الثيمة الأفضل برأيك بحديثنا مع العالم؟ إنه إحنا شعب مستقل، بدنا نتاجر مع الدنيا، بدنا ناخذ ونعطي، بدنا نرسل طلابنا ونرسل معلمينا ونستقبل الناس. يعني شعب زي كل الشعوب. أنا ضد الأيديولوجيا بكل بساطة. يعني أنا بفكر وأنت قاعد بتحكي بثنائية الضحية والبطولة، إنه غالبا النقاش اللي أنت بتحكيه بروح باتجاه إنه إحنا شعب تحت المحتل، تحت احتلال، فبنروح باتجاه الضحية بالكامل، وننفي حتى فكرة إذا في فكرة مقاومة أو رفض أو بطولة بننفيها. يعني لأنه تركيبة صورة الضحية اللي ركبناها بقعدش معها إنه في ضحية بتقاتل. ما بعد 7 أكتوبر تفاجأنا إنه في أوساط أوسع يعني أو واسعة حبت الضحية المقاتلة، يعني ووقفت معنا حتى قبل ما إحنا نقدم روايتنا على ليش صار 7 أكتوبر أو شو سياقاته. فهون كمان صرنا نتعامل بمنطق مختلف. اليوم إحنا عم نرجع ما بعد الإبادة لفكرة يعني حالة من التسليم لصورة الضحية بالكامل. أنا بحس إنه في جزء كبير من نقاشنا بكون مشغول بكيف نحكي مع العالم أكتر شو إحنا، أكتر شو بدنا، يعني أكثر من فكرة إنه فصائلنا أو أحزابنا أو الكيانات الفلسطينية اللي عندها مشروع ما فلسطيني. يعني إحنا اليوم نحكي قاعدين بنسجل وبنحكي على انهيار الحركة الوطنية الفلسطينية، إنه لابد من وجود حركة وطنية فلسطينية جديدة لاحقا. بس بهذا الوقت بالذات بحس كمان وإحنا قاعدين بنحكي، بتخيل الأجيال الجديدة اللي موجودة
عالقة بثنائية إنه يا إما المقاتل اللي موجود الشرس اللي هو يعني لا يهمه ويباد شعبنا بالكامل مقابل إنه إحنا نضل نقاتل، أو فكرة صورة الضحية. وعلى الجهتين إحنا مشغولين كيف نحكي مع العالم، كيف ندافع عن حالنا أكتر من إنه كيف نحكي عن حالنا. هو المفروض السلطة الفلسطينية اللي هي مش ضحية أساسا وما عانت إنها تمسك زمام الأمور. يعني أنا في دائما كنت أقول إنه يجب محمود عباس يروح على غزة، وكتبت هذا في الجريدة الرسمية للسلطة الفلسطينية عندما كنت رئيسا لتحريرها. كان في هجمة على غزة 2012، هجمة إسرائيلية شرسة، وكتبت في افتتاحية الجريدة الحياة الجديدة: محمود عباس اذهب إلى غزة وقل أنا رئيس انتخبتوني، لسه عندي هالشرعية. لكن السلطة الفلسطينية أبقت على دورها إنها إعاشة لموظفيها، ما أخذت الدور السياسي لا ب7 أكتوبر ولا قبله، وما عندها الكفاءة أساسا تأخذ دور سياسي فاعل، لكن هذا واجبها. أستاذ عارف، السلطة أضعف من إنه حتى تحسم لنا هذه الصورة، صح؟ يعني بمعنى إحنا هلأ كيف نخاطب العالم، أو من أنهي صورة بدنا نحكي، أو شو الرواية اللي بدنا نقدم لها إياها، لأنه يعني بالسنتين هدول هم ما عندهم شيء يحكوا، الحدث في غزة والحدث عند حماس. صح، بدون شك. طب ليه بتتوقع منهم؟ كنت بتوقع قبل 7 أكتوبر إنه السلطة الفلسطينية فعلا تعمل المصالحة حقيقة، بس لا هي ولا حماس عرفوا يعملوا مصالحة. المصالحة الفلسطينية كانت نكتة على مدى سنوات طويلة. والسلطة بتصور إنها مفرغة سياسيا، ما عندها سياسة، ما عندها شيء غير الأموال اللي بتيجي، والآن شحيحة جدا هذه الأموال. الناس بتعيش عمالة بأنصاف المرتبات، وعموما هم الموظفين يدوب يشتغلوا، بس المعلمين اللي بيشتغلوا شوي. احنا بالغنا كأنه فيه هجاء السلطة الفلسطينية. احنا ماخدين راحتنا، هيك البودكاست اللي بدك اياه. شفت كيف ما فيش قواعد فعليا، يعني هو بس هو انت برضه خد في بالك انه انا كنت صحفي ومش صحفي زي ما انا وصفت لك نفسي، وانا مش سياسي، وللأسف مش مناضل. قلبي فلسطيني، لأنه الفلسطينية مرض كل فلسطيني، كل فلسطيني مريض بفلسطينيته، وأنا واحد من هالناس. لكن أنت ماخذني على شغلات سياسية كبيرة، يعني بشوف حالي بحكي كلام كبير أنا مش قده. لا أنت قده إن شاء الله. بدي أرجع بدنا نهرب من السلطة الفلسطينية ونروح لحماس. تفضلت وقلت لي إنه فعليا يعني بالسنتين هدول كنت تتوقع من السلطة إنه تعمل شيء على مستوى الرواية أو مخاطبة العالم، أو يعني أيا كان، أو قبلها حتى. بس بالسنتين هدول أنا قلت لك إنه في حدث موجود في غزة عند حماس، بدأت فيه من 7 أكتوبر وصارت عندنا الإبادة. بدي أمسك حدث 7 أكتوبر. هل طبيعي كان إنه إحنا نصدر رواية في البداية، رواية عملياتية، رواية تعبوية، ومن ثم نترك شعبنا وناسنا وأهلنا لأشهر، يعني على مستوى الناشطين على العالم وناصريننا لأشهر طويلة، لا يمكن لبعد 8 أشهر تقريبا لا طلعت رواية لماذا الطوفان؟ فهل من الطبيعي إنه إحنا يصير حدث كبير مثل 7 أكتوبر يغير يعني من المجتمع الفلسطيني والحركة الوطنية الفلسطينية وكل قضيتنا داخليا وخارجيا، ونترك بلا رواية ل8 هذا أشهر؟ حدث أنا مش مطل الحقيقة، لكن أنا بالنسبة لي عندما بررت تأييدي ل7 أكتوبر قلت هؤلاء ناس محصورين محاصرين، هاجموا غلاف غزة، هاجموا القيد اللي بمحاصرهم، فلا لوم عليهم. هؤلاء يهاجمون من يحاصرهم مباشرة. ممتاز. ممتاز. طبعا انت قررت لكن هذه العالم الرواية، بس مش بالضرورة هي روايتهم، صح؟ إسرائيل طبعا فبركت، بمعنى
إنه وأيضًا الصحف الإسرائيلية ألمحت إنه في جثث محترقة البنادق تبعت حماس ما بتعملش هذا الشيء، هذا اللي قتلهم الطيران الإسرائيلي. صحيح، هذا بان جزء منه. كان مبالغ فيه، وطبعًا أضافوا الأكاذيب، وإسرائيل من الدول اللي يمكن إذا التاريخ بده يخلدها على شيء هو إنها من أكذب الدول في العالم، تدخل موسوعة جينيس بجدارة. فألفت أكاذيب كتيرة عن 7 أكتوبر، وكان واضح إنه إجتهم شحمة على فطيرة، إنه والله 7 أكتوبر يلا بدنا نضرب غزة. ليه؟ لأنه اليمين الإسرائيلي مأزوم، ونتنياهو شخصيا عنده مشاكل، فوجدها فرصة للتخلص من مشاكله السياسية أيضا. في المقابل أنا بعرفش كيف نقلنا الشيء للعالم. إحنا ما عندنا منابر كافية في العالم حتى ننقل، لكن أنا بشوف بعض الفلسطينيين اللي ظهروا على BBC قدموا الرواية بشكل جيد، وكانوا فاعلين بس كأفراد. يعني تمام كأفراد واجتهادات أفراد، وهون اللي إحنا بنحكيه. يعني أنا وإنت بنعرف كيف غرف التحرير صار فيها نقاشات واجتهادات إنه كيف نغطي حدث 7 أكتوبر، كيف نغطي الأيام اللي بعدها. قعدنا لأيام فعليا مش متأكدين إذا الحدث خلص أو ما خلص، فيه له تبعات أو ما فيه له تبعات، في كمان 7 أكتوبر أو ما في كمان 7 أكتوبر. كل هذه النقاشات بفكر على مستوى الناس باليوم يوم. تمام، يعني أنت مش مضطر، ما في فعل بدك تأخده بناء على هذه الرواية. بس أنت لما تفضلت وأخذتها من زاوية، أنا ممكن أكون أخذتها من زاوية تاني. إذا أنت فعليا مدير غرفة أخبار في التلفزيون ما، فأنت بلشت تبث رواية. أنا بفكر اليوم برجع بأثر رجعي لهذه القصة. هل يعقل أنه أنا مرة أخرى يعني يصير حدث مثل 7 أكتوبر ويترك يعني الساسة والعاملين في الصحافة والعاملين في الإعلام بلا رواية لنسجها وتقديمها، سوى فعليا أنه هذه معركة تحرير، أو هنالك يعني شعب محاصر موجود وقام وانتفض وفقا لكيف واحدة من الروايات اللي في حينها طلعت. ونكتشف لاحقا أستاذ عارف أنه يتم تصدير رواية أخرى أو رواية بأجزائها. على سبيل المثال نقاش الحدود المفتوحة، في البداية أنه الحدود مفتوحة والناس دخلت عادت إلى أراضيها، ومن ثم طلع في رواية تانية الإسرائيليين سربوا أوراق بقولوا فيها، يعني بجمعوا فيها أجزاء من رواية أخرى. فبقصد بمكان بتطلع انه احنا امتهنا يمكن الصحافة الاستقصائية بالتعاطي بس مع الرواية الفلسطينية، بس هذا إشي كثير على يعني على روايتنا، على حكايتنا، على الأحداث اللي اليوم بتبرر قتلنا أو بتنفيها، يعني بهذا المنطق. وبعتقد انه في إشي كان يفترض بأحداث مثل هاي يصير بشكل مغاير. يعني هيك بفكر. وإحنا في الحالة الفلسطينية اللي موجودة ما كان المسؤول ولا الحزب يشعر بمسؤولية إنه بده يقدم رواية للشعب أو يبرر نفسه، بقدر ما إنه دائما برفع أمر انزلوا تظاهروا أو انزلوا اعملوا وكفى، وإحنا المفروض يعني نلحق في هذا الركب. فمن هون بشوف إنه في فراغ، في جاب بهذا السياق، وهذا بحاول أشوفه، يعني أشوفه معك. والله على الأقل في رام الله ما حدش قال للناس تظاهروا. أحيانا كانوا يظاهروا يطلعوا 20 واحد على دوار المنارة في رام الله. شيء مضحك. ليش بتركز على الرواية؟ يمكن من واقع عملك. مش بس من وراء عملي، أنا بفكر كمان أنه يعني لم يعد، خليني أقول بهذا المنطق. زمان كانت قصتنا مع فلسطين قصة محدودة، يعني تمام كل واحد بيعرف قصة وخلص. بس احنا لما شفنا قديش الإسرائيليين قاعدين بيشتغلوا على مش على تقديم روايتهم، على نفي روايتنا ونفي كل معرفتنا، أنا أستاذ عارف بلش اهتمامي من مكان ضعف. يعني من مكان صرت إنه أنا بسعى لأحصن نفسي أكتر فعليا من شيء تاني، لأنه ما عندي الصورة الكاملة. ومن هذا الباب بفكر إنه الناشطين اللي موجودين في أوروبا وقف على إجريه وقال إحنا من 48 محتلين وكذا، بس في تفاصيل الصغيرة اللي موجودة إنه ترك لنفسه لحاله.
فعلا احنا يعني كان طلبتنا اللي بيحكوا انجليزي نقلوا بقدر الامكان رغم الضغوط في الدول الاوروبيه والامريكيه. بس اليهود في العالم انتشارهم قديم، بتكلموا لغات العالم، بيسيطروا على مواضع القرار. إنه ما نقدر ننافسهم، مش لأنه إحنا مقصرين، لأنهم انتشارهم واسع، مسيطرين على مراكز الإعلام والمال والقرار. فعملنا جهدنا، كنا نأمل إنه الدول العربية والإسلامية تعمل جهد أكبر، لكن كثير من الدول العربية شفنا على مستوى رسمي وشعبي أيضا إنه ابعدوا عنا، إحنا خلونا بحالنا، مش عاوزين قضية فلسطينية. هذا شفناه كتير، وأحيانا بتقول ليش بدي ألومهم؟ يعني هيك في تفكيرهم، هيك شعورهم، هيك مصلحتهم. في زمن الهزيمة عادة بصير هذا الشيء. لو رجعت لزمن القومية العربية وعبد الناصر وكذا، كل الناس كانت تقول العروبة العروبة. الآن الكل بنسحب من العروبة ومن الأخوية الدينية، إنه المسلمين معنا ولا مش معنا. فشيء طبيعي في زمن الهزيمة والتخاذل، كل ناس لحالهم. فحتى على مستوى عائلات لما يزيد الضغط، ساعتها الأب بقول لأولاده كل واحد يدبر نفسه، روحوا دار عمي أنا ما إلي فيهم، وين راحوا؟ يهاجروا ويروحوا في مكان. القبيلة تتفتت مع الضغط الشديد. وهكذا حصل في العالم العربي المتخلف للأمانة، المتخلف من نواحي كتير. وأنا بتكلم عن الاقتصاد والصناعة والفكر، وعندنا تخلف شديد، ويزيد مش لأنه تخلفنا بزيد، لأنه بقية العالم تمشي بسرعة كبيرة. أنت شو كنت تتوقع من العرب بالسنتين هدول؟ أكثر شوي من اللي حصل، أكثر ليه شوي. إحنا ما كناش نعرف إنه في أنظمة يعني مش مخلية أبنائها يرفعوا رؤوسهم؟ والله أنا كنت عارف وكنت أحكي للناس هيك إنه إحنا وحدنا وكذا، بس مع هجمة الإبادة كنت متوقع إنه الدول العربية توقف. يعني لو وقف الزعيم العربي الفلاني وقال أنا ضد الإبادة وكذا، والله ما راح يصير له شيء. بس ما حصل هذا. نعم كنت متوقع إنه يكونوا خاذلين، بس مش لهالدرجة. طب أنا هون بدي أرجع لمكاني. لما أنت بتسمع إنه في أجهزة رسمية بدول عربية اعتقدت إنه 7 أكتوبر حدث ضدها، هو ضدها، لأنه الأنظمة ما بتحب الأحداث الشبيهة، وبتعرف أنه هذا حدث إذا وجه ضد إسرائيل فهو ممكن أن يوجه ضدها بطريقة أخرى. طب كيف تتوقع بعدين كيف إحنا منبلش نطالبها؟ وهون مش عم بحكي عني وعنك، عم بحكي على صانع قرار. شوية خجل ولم يكن موجودا. على الأقل يعني هذه رؤيتي، أنه ما كان عندهم خجل في أن يقفوا هذه المواقف اللامبالية وأحيانا المعادية للشعب الفلسطيني. أنا مثلك، أنا مش عم بنفي، أنا بتبنى اللي أنت بتقوله، وبقول لو طلعت فعليا مليونية على سبيل المثال في القاهرة بتطالب وقف الإبادة، كان ممكن يعني تغير من مسارها، مش توقفها حتى. يعني إذا ما بدي أقول توقفها، ممكن تغير من مسارها وتقل من الضغط. بس بعتقد إنه إحنا يعني من مكان موضوعي عم بجرب أفكر، مش من موقف السياسي. إحنا بنعرف إنه النظام المصري اليوم شو موقفه في حين ما قبل 7 أكتوبر.
وبنعرف كيف مساره، وبنعرف شو نتوقع منه شو ما نتوقع منه، وبنعرف إنه ممكن يشوف حدث مثل هذا ضده. كيف بنبني توقع؟ يعني الصح إنه نضل نبني التوقع ولا ما نتوقع؟ يعني ما بعرف. يعني كان في تعويل على الشعوب أن تضغط، ما حصل. كان ضئيل، يعني التفاعل الشعبي مع قضية فلسطين كان ضئيل جدا. يعني بحس إنه إحنا الفلسطينيين بنحكي هيك، بس مثلا بحالة الأردن يعني التظاهرات طلعت لا يعني من أكبر التظاهرات نعم، وأكثرها استمرارا وأكثرها لأنه في حجما وأكثرها فلسطينيين نوعا. كتير، في بس الحدث فلسطيني كتير بحد في ذات الأردن. صحيح، بس الحدث أستاذ عارف هو أكبر من إنه يغيروا مظاهرة في الأردن على سبيل المثال، أو حتى يعني يغيروا مظاهرة، حتى لما بنحكي نعول على الشعوب يغيروا مظاهرة فعليا في القاهرة. وتبين معنا إنه الإسرائيليين يعني راحوا باتجاه لبنان وراحوا باتجاه سوريا وراحوا باتجاه إيران. فنقاشي ما عادش أنا نقاش مظاهرة، كان ممكن في البداية أفكر المظاهرة ممكن تغير. فحتى اللحظة إحنا سنتين عم نمرق اليوم، ليه لسه يعني نعتب ونعول إنه ونعتقد إنه بجزء من اللي قاعدين بنحكي فيه أنا وياك إنه كان يفترض الشعوب تعمل شيء آخر، وأنا وإنت بعتقد بنعرف إنه ما كان ممكن يعملوا أكتر من هيك. يعني فقط أقل القليل ما عمل. والحدث فعلا لما تضخم وسوريا ولبنان دخلوا في المعادلة بشكل معين، الدنيا تكركبت زيادة. الآن في سوريا مثلا الحديث عن فلسطين خافت جدا، مع أنه الحكم الجديد في سوريا المفروض مواقفه المبدئية هي مع فلسطين، لكن لمصالح سياسية ويمشي حاله مع العالم، بده يحكي مع العالم ومع أمريكا طبعا. الكلام عن فلسطين خافت جدا عند السوريين، المؤيدين للنظام مش راضين عن النظام الجديد. فهي خد لك شغلة تانية، يعني هذا هو توجه إسلامي، ولكن اللهم نفسي، كل واحد بدور على مصلحته القريبة. ولا ألوم، أنا يعني سبق قلتها في هذا اللقاء، بس إذا ما انسمعت جيدا أنا بقول لا ألوم العربي اللي قاعد في تونس وبقول أولويتي تونس، أولويتي ما يحدث هنا وفي مصر وفي السودان. وليش السودان مهملة مقابل غزة اللي كل العالم عرف عنها؟ السبب إنه إسرائيل، الناس مهتمين بإسرائيل في العالم، إسرائيل موجودة في العالم، فالأنظار موجهة إلى ما تصنعه ولتبرير ما تصنعه أيضا. كل العالم موجه أنظاره إلى إسرائيل لأنها ربيبة هذا النظام العالمي الغربي، ينتبه إلى ما تصنعه وإلى تبرير ما تصنعه. السودان ما حدش سائل عنها. يعني من حسن حظنا إنه الخصم إسرائيل، فالأنظار موجهة. قديش برأيك يعني أنا بعتقد إنه حتى بكون أحكي إنه لما بيطلع خبر مقتل طفلة على يد جندي إسرائيلي في القدس، بتذكر واحد من الأخبار كان هيك مروح من المدرسة، الخبر هو خبر لأنه جندي إسرائيلي اللي قتلها، مش لأنه هي طفلة. أنت بمخيلتك بتقدر تتخيل أنه لو إحنا يعني مش على أيدي اليهود عم نقتل أو على يد إسرائيليين عم نقتل، كان ممكن يكون مثل السودان اليوم؟ كان على السكيت، منموت على السكيت. فإحنا الآن عمالنا نقتل في زيطة وزنبليطة، الحمد لله. طيب ثانية، طيب أنا بدي أسألك بس
لما الواحد بكون أستاذ عارف بسجل لحاله، فأنت بتقدر تتخيل إنه يعني في عندي كمان كاميرا وفي عندي مسجل وفي عندي شغلات. ومعك أنا بشاركك هذا الإشي، وبعول على إنه يعني أنت معتاد على الإشي فما بتتشتت. بدي أجرب أفكر أنا وياك كمان بمكان تاني، إنه هذه الأحداث الإبادة بكثافتها جزء أساسي من يومياتها. يعني والله ورسوله أعلم إنه أكثر الناس اللي وثقوا شو صار انتهاكات وجرائم هم وسائل الإعلام. نعم. مع الأخذ بعين الاعتبار بأنه المراسلين كانوا بيحكوا إنه إحنا يا دوب عم نغطي 30% من هذه الأحداث. بالمقابل في جهود يعني من بعض المؤسسات الحقوقية لتغطية أو توثيق جزئيات محددة. أوكي. فبالتالي بنقدر نقول إنه المؤسسات أو الفضائيات العربية الكبرى، الفضائيات العربية هي اليوم تمتلك يعني أرشيف شو صار عنا في الإبادة. وبذات الوقت بنقدر ننتقي يعني فضائيتين عندها كل مسار تحريري معارض للتاني. الأولى يعني في سياستها التحريرية تحمل حماس كافة المسؤولية عن الإبادة، والأخرى فعليا تحمل الاحتلال ولا تذكر أي سلبيات لحماس فعليا بشكل مطلق خلال المسار. إذا هيك المشهد وإحنا بنحكي على سنتين بكثافة الأحداث اللي موجودة عنهم، إحنا اليوم أنا وإنت إذا بدنا نرجع لمرجع عشان نوثق حدث أو جريمة، وهاي هي المصادر والمراجع اللي موجودة بشكل أساسي، شو شكل القصة أو الحكاية اللي رح نحكيها عن هدول السنتين؟ والله شو، إذا أنا بعرفش مين القناتين اللي ذكرتهم، بس بعتقد الجزيرة واحدة منهم. وكما قلت قديما، الجزيرة تنتقي ولا تكذب، فأرشيفها طيب. وأعتقد أنه نقلت الصورة، انتقت ووقفت مع الضحية. بعرفش عن القناة الثانية، مش متأكد، ولكن أنا أعرف أنه في ناس، في صهاينة العرب هذول، أنا بعدت عن الموضوع شوي، بس لأني بشوفهم أحيانا بالسوشيال ميديا وأنا بستغرب. أنا بتلاقي الواحد منهم بده حقوق الإنسان وحقوق الإنسان، يصرخ بها ليل نهار، وبعدين صهيوني تماما، يأخذ الرواية الإسرائيلية الصهيونية على قلبه. شيء غريب. في الغرب هذا الاستلاب يحدث معنا، عانيته بشكل مخفف لما كنت أنا عايش في إنجلترا 11 سنة متواصلة. كنت أرى الدنيا بعيون غربية لحد كبير. فأنا أفهم إنه اللي بيعيش في الغرب بيحصل له نوع من الاستلاب، لكن يصل إلى مستوى عجيب عندما يؤيد الرواية الصهيونية. في الأمريكان معذورين بشغلة، إنهم بيشبهوا إسرائيل. الأمريكي الأبيض كما قالها ريتشارد وولف، هذا الأمريكي بروفيسور اقتصادي عمره 80 سنة، قال مرة رحت أزور موقع للهنود الحمر، ترك كما هو كمزار سياحي، وعلى أحد الأكواخ مكتوب لوحة: هنا كان يعيش المتوحشون savages. فقال هذول المتوحشين اللي احنا قتلناهم. الإبادة طبعا في رواية التاريخ بقول لك كثير من الهنود الحمر اللي عاشوا في، وهم ملايين بالمناسبة، مش قبيلة وقبيلتين، كانوا في كل الولايات المتحدة وكندا، إنه قتلهم كثير الأمراض والفيروسات التي لم يتعود عليها جهازهم المناعي. لكن
المعظم قتلوا إبادة وحصروا في معازل، لم يبق منهم سوى أقل من 1%، أقل من سكان الولايات المتحدة موجودين في معازل معينة. فكلمة مستوطن عند الأمريكان هي كلمة جيدة، سيتلر. إحنا سيتلرز، هم استوطنوا فهم بيشبهوا إسرائيل كتير. الوحشية الموجودة في أمريكا، إطلاق النار في المدارس، في هذا تراث الكاوبوي، وهم لا يرون أنه إسرائيل شيء غريب اللي بيعملوه. طب بس أستاذ عارف، أنت سنين طويلة بالإعلام، ومتى كان العربي بهاي الوقاحة؟ يعني بفتح استوديو ل4 محللين و2 فيهم يعني ب يعني أنا بفكر حياء بقوله مش لازم نموت، لأنه هو متبني كل المبررات الإسرائيلية لقتلنا. يعني متى كان العربي بهاي يعني متى صار متصالح مع هذا المستوى من الصهيوني؟ الحكومات العربية أحيانا تغضي عن ذلك وتشجعه. بتحاول بعض الحكومات العربية تكره شيء اسمه فلسطين باختصار. ومرة أخرى ليه؟ هي مصلحتها. شوف، الفلسطيني مريض بفلسطينيته كما قلت لك. وفي عندك عبارة لفيروز في مسرحية جبال الصوان، هذه المسرحية كأنها عن فلسطين مكتوبة، اللي هي وشعبها هذه الفتاة بتنطرد من أرضها وتروح لبلد تانية، فبتقول لك في المسرحية اللي مطرود منه ضيف حامل حزنه معه، وحامل الحزن بيهربوا منه الناس، بيخافوا يعديهم. فأنت الأفضل للإنسان إنه ما يصادق شخص عنده مشاكل مالية وعائلية، نكد، ابعد عن النكد. تكونش رقيق القلب وتروح للناس النكدين وتقعد معهم بنكدوا عليك حياتك. والفلسطيني بنكد على الدول العربية حياتهم، فما بيحبوا قربه. رد فعل طبيعي. بس كمان هذا يعني مدير القناة التلفزيونية هاي أو المحلل أو المذيع اللي هو عنده يعني سنين من المهنية، كيف يعني أنت تعاطيت واشتغلت مع كتير ناس منهم، وهدول الناس اليوم بيأثروا بالرأي العام العربي عموما يعني. بس كيف بوصل الإنسان لهذا المستوى من المهنية؟ يعني بتعرف، لأنه هدول مهتمين كتير، يعني درسوا برا. وانت حكيت انه يعني بصير في استلاب عندهم في الغرب. بس كيف بوصل الواحد انه حتى يتخلى عن مهنيته مقابل انه يكون مع الإسرائيليين بظرف مثل هذا؟ أتخيل أنه يرضي من هو فوقه. يعني السلم هو بيكون في موقع معين من السلم، ولكن اللي فوقه بيكونوا راضين عن ذلك الوضع. أنا مش عارف مين، ولكن قادر أتخيل أنه في الإعلام العربي في الصهينة مش بطالة، أنا أستغربها والله. يعني بتلاقي أنا الواحد بحكي لك صراحة، هلأ من غير تردد، كان في قبل فترة حوار يعني على سكاي أعتقد، كان نديم قطيش وكان عماد الدين أديب. يعني بالنسبة لي الاثنين أو نديم قطيش تحديدا، يعني دايما يفاجئني بمستوى الخطاب الصهيوني. يعني زي لما بروح لبنان كل فترة بتفاجأ، بتعرف الناس هناك متصالحة مع طائفيتها. يعني لدرجة بتصدمنا لأنه إحنا طالعين من برا. بس نديم قطيش مثلا وفي نماذج مثله بفاجئك بمستوى مش انحداره، ما بعرف، بمستوى صهينته، يعني بمستوى فعليا تبني الرواية الإسرائيلية، بمستوى قبوله لمبررات إسرائيلية وبثها. وهذا فعليا حدا يعني عنده فرق تحريرية بتشتغل بالسياسة التحريرية تبعته يعني. فبتقدر تتخيل إنه يعني هدول المدراء لقنوات تلفزيونية وأيضا عندها جمهورها، فلا عتب على الجمهور العربي بالنهاية اللي بوصلوا هذه المعلومة من يعني واحدة من 3 أو 4 مصادر بتابعها.
يعني بقدرش أدعي إني ما شفت هذا الكلام اللي بتحكي عنه، شفته وشفت كتير. تفاجأت؟ لا. والله. في يعني الإعلام برضه بنباع وبنشرى وتفرض عليه أجندات. بعرفش إذا أنا بدي أراجع تاريخ عملي في وسائل الإعلام، ممكن جدا أستغرب من نفسي إنه أنا في الزمانات لما غطيت الانتخابات الإسرائيلية سنة 92 لما إجا إسحاق رابين سنتها، عملت مقابلة مع رئيس إسرائيلي سابق. كان بالنسبة لي عادي. واليوم اليوم صار في حاجز كتير قاسي بيننا وبينهم. لكن ممكن جدا أنا أشيد بجدعون ليفي، عمير هاس، إيلان بابي، الإسرائيليين الشجعان اللي أدانوا إدانة واضحة الصهيونية وأدانوا الإبادة بشكل واضح. هؤلاء مثلا ممكن أتحدث معهم. والحمد يعني لله بعتقد إني هدول الاستثناء وهدول يعني هدول هدول استثناء في المشهد وهدول لحالهم. الواحد في 10,000 هدول. يعني ما لو اشتغلت في الBBC مرة أخرى، وهذا طبعا مستحيل، أنا متقاعد، وطلب مني أني أقابل صحفيين إسرائيليين لأخذ معلومات فلن أمانع، لكن ليس أبواق يبثوا فقط بروباغندا. طب بدي في أسألك على مصطلح الصمود. يعني عادة يتم أحيانا استخدامه استخدام سياسي، أحيانا بوصف يعني بتم وصف فعل مقاوم، وأحيانا يعني بكون كليشيه، يعني حسب الاستخدامات. بنفع تحكي لي قصتك أو إذا بدك تستحضر فكرة استخدام الصمود بالسياق الفلسطيني؟ عمري ما حبيته، عمري ما استعملته. احنا عايشين هنا مش لأنه صامدين، لأنه حياتنا هنا. كتير ناس شفتهم بالضفة الغربية على مدى 60 سنة، هذه عمر، يحكوا بالوطنية وإحنا أرضنا هذه والصمود. طلع لهم شغلة في الأردن أو السعودية وحملوا حالهم وراحوا وفقدوا هويتهم الفلسطينية، البطاقة يعني شخصية، بكل سهولة. لا ألوم أحد إنه يبحث عن الخير لنفسه ولعائلته. الصمود لما تكون مجبور هذا مش صمود. إذا واحد حط المسدس في راسك وقال لك تبرع ب100 دينار، أنت بتتبرع ب100 دينار، بس هذا مش عمل خيري، أنت مجبر. احنا مجبرين قاعدين هنا لأنه في بلدنا وعنا بيوتنا. لما اجت هجمة كبيرة مثل 67، اللي ما معه فلوس وما له بيت أساسا حمل حاله وطلع على الأردن، صار في نزوح، ذكر رقم 600,000 راحوا. فلا ألومهم يعني. بس يعني أنت حتى ما بتشوف فرضا أنه، يعني أحكي لك، أنا كنت بفكر زيك بحبوش، وحتى في صديق لإلي يعني كان من مخيمات لبنان، مش راضي أقابله لسه، بس ما بدي أحرق اسمه لهسه، لأنه بحكي لي أنه يعني عامل جزء من أو الأساس تبع رسالة الدكتوراه هو مفهوم الصمود، وبيشتغل عليها بمخيمات لبنان، يعني بكيف تم توظيفه سياسيا لتغطية على كتير أشياء فصارت الإبادة. فبقول لي حتى يعني بقول له تعال هلأ لازم نناقش الصمود، لأنه في استغلال، يعني في توظيف سياسي من قبل يعني الساسة الفلسطينيين على فكرة أنه الناس صامدة وموجودة وكذا، لدرجة غطت على احتياجات الناس اليومية. ومن مكان تاني فعلا في ناس صامدة موجودة، يعني في ناس قررت البقاء. في غزة معهمش 6,000 دولار. اللي بده يطلع من غزة بده يدفع 6,000 دولار لبعض العصابات في صحراء سيناء عشان يطلع. اللي معه 6,000 في طلع. ناس قررت، لا في ناس قررت ما بدها تطلع، في ناس قررت.
يعني وهذا هو أنا برضو بالنسبة لإلي لأول مرة بعرف مفهوم الصمود على مستوى اشتباك، على مستوى فعل. يعني بشوفه في حالة في حالة طلبات النزوح الأخيرة من شمال غزة أو من مدينة غزة، في حال فعليا إنه أمهات لناس إحنا بنعرفهم أصدقاء لإلنا عرضوا أبنائهم إنه أنا بدفع لك 6000 أو 5000 أو الكذا، وطلعت لا كل ما يخلو. بدها. شوف، لا يخلو. أنا يعني بديش أعمم، لكن بشكل عام الأثرياء هجروا، أو كثير منهم، ربما معظمهم، ولا ألومهم ولا ألوم من اختار أن يبقى في البلد. فيمكن لأني أنا برضو ما إليش تجربة نضالية، بتكلم كواحد من الشعب العادي. ما تأخذ كلامي لا ما على باخد إنه كلامك، إحنا قاعدين أنا إحنا. مشاهداتي لا مفهوم مفهوم. مشاهداتي إنه كل واحد بيلحق مصلحته الشخصية. البلاء عمومي والحلول فردية. ب ب بذات السياق، وسياق فعليا هو مش عم بسأل على تاريخ. في ناس جهات مراكز أبحاث وأخذت على عاتقها فعليا توثيق القضية الفلسطينية، وأنا بعتقد هذا شيء جدا مهم. فأنت بتلاقي اليوم في أرشيف يعني لأشخاص، لأفراد، لكتابات كانت موجودة الأساسي موجودين، بدل ما يعني تضل موجودة تحتفظ فيها العائلات صارت تشارك هذا الأرشيف. وبذات الوقت تحته هيك بمستوى ما في قرارات تحريرية وإدارية عند كل جهة بحجب جانب من الرواية أو جانب من القصص والتفاصيل، بمعنى أنه مش مناسب نعرض هذه الوثيقة على الجمهور، مش مناسب نعرض. شو بكون شعورك لما تعرف على هذه القصة؟ يعني هذا الحجب بتضل ثقتك بالإجمالي أو العمل الإجمالي موجودة وحاضرة؟ يعني ده شيء طيب، ما بيغير واقع، ولكنه يحافظ على تراث على الأقل كي لا ننسى. فالمفروض يعني الكل يساهم فيما استطاع إلى ذلك سبيلا. عندنا في الضفة الغربية في بعض المؤسسات، مراكز أبحاث تعنى بالشهادات، هذا شيء طيب. ماذا عن أما أنه الحجب؟ سيغير اللي بيحجب خجل عائلي ممكن، لكن لا مبرر له أنا في رأيي. يعني أنت اليوم تعتقد شو إحنا مش لازم نحكي في إشي، مش لازم نحكي عنه أو مش لازم نظهر ونشاركه للجمهور؟ والله أنا مع اللسان الطويل، مع ما سبب لي من تهديدات. إنه أحد أصدقائي لما تحدثت بشكل سيء عن السلطة الفلسطينية ولقيت بعض المعاناة، قال لي عبارة، قال لي في أشياء ما بتنحكى. أنا فكرت فيها، ليش ما بتنحكى؟ يعني شيء مش ضد القانون، مش خطاب كراهية، ليش ما بنحكيه؟ عندنا هذه المشكلة في مجتمعنا العربي بشكل عام. يعني في رام الله مثلا بتلاقي مطعم وجدوا عنده أكل فاسد ومسمم، والمحكمة قررت إغلاقه. إيش اسم المطعم؟ ما حدا بيحكي. طبعا بعد كم يوم بيفتح وبدفع الأموال اللازمة. في تكتيم. القضاء عندنا، هي مشكلتنا بالدول العربية أنه القضاء مع السلطة التنفيذية. احنا يمكن بعدنا شوي، بس هذا في واقعنا الفلسطيني موجود. انه القاضي موظف عند مين؟ عند الدولة، مش عند السلطة القضائية المستقلة المنفصلة عن السلطة التنفيذية والتشريعية. لا، فيش انفصال للقضاء. فهذا من أسس الفساد، والفساد موجود. أنا لا أقول أن السلطة الفلسطينية فاسدة أكثر من غيرها، فاسدة بشكل
معين زيها زي دول عربية كثيرة. فأنا حكاية ما بينحكى فيه، أنا دائما كنت ما أقدر أفهمها. برأيك ما في رغم إشي ما بنحكى فيه؟ يعني ما بينحكى فيه ما يخل بالآداب العامة، ما بينحكى فيه الخطاب الكراهية، في أشياء معروفة في كل العالم إنه لا يحكى فيها. ما يستهزئ الإنسان بالآخرين، يعني في قوانين إيش تسموه، التشهير، في قانون التشهير للتشهير، والتنمر هلا هذا كله ما مفهوم. سوى ذلك الأمر مباح متاح طب بدي المفروض أسألك يعني. بدي أسألك مثلا في وثيقة خلينا أحكي محاضر التحقيق أو اتهامات والتحقيق مع الأسرى الفلسطينيين. هل برأيك كرئيس تحرير أنت فعليا هل يجوز استخدامها في تقرير؟ قانونيا إذا يجوز يجوز. من قبل مين؟ من قبل السلطات صحفي الإسرائيلية؟ فلسطيني فعليا بعمل تقرير أو تحقيق عن قضية عن عملية ما وكذا، واستعان فعليا بهذه الوثائق وبتفاصيل منها بعض اعترافات أو إشارات أو اتهامات برأي البعض مش لازم تنحكى. الآن في السقف الوطني، يعني كل دولة أو كيان سياسي عنده سقف وطني معين إنه لا يضر بمصلحة الوطن، بما في ذلك يعني البي بي سي. أنا عندما التحقت بالبي بي سي كان في عبارة بيقولوا we broadcast in the national interest، بالمصلحة الوطنية، العبارة غائمة. طيب أنت إذا كأنك بتعمل تقرير في راديو البي بي سي إنه الصناعة البريطانية متخلفة عن الصناعة الألمانية، أنت عمالك بتضر بالصناعات البريطانية. العالم العربي اللي عم بسمع الإذاعة هاي ساعتها اللي بده يشتري ثلاجة ولا غسالة بريطانيا بقول لك لا، بروح بشتري الألمانية. ما البي بي سي نفسها قالت إنه الصناعة الألمانية أفضل، لكن لا، هم بيقولوا يعني ما تضرب المصلحة الوطنية كثير. حتى في بريطانيا هذا موجود، هذا من أسس العمل في الميثاق التحريري للبي بي سي العربية وغير العربية، لكن أنا اطلعت عليه في أول سنة من عملي مفهوم. هناك. يعني أنا بعتقد بهذا فعندنا السياق هذا واضح. عندنا واضح إنه إذا المصلحة الوطنية تتضرر إذا استعملت من في يقرر تقريرك المصلحة الوطنية بحالتنا الفلسطينية؟ زي هذه صعب جدا. يا أستاذ عارف إحنا ما أنا فعليا بدي أترك هذه الأبواب كلها، بدنا على الأقل إذا ما عندنا إجابة عليها بدنا نفككها. لما أنا ما عندي قائد واحد ولا رئيس واحد ولا ممثل فصيل واحد، وتحت الفصيل في 3 أو 4 أطراف، 3 أو 4 ساحات، تحت الساحة في أكتر من حدا، بمراكز الأبحاث في مدير للمركز الأبحاث، بعدين مدير للمشروع، بعدين مسؤول عن الأرشفة، بعدين محرر أو باحث فعليا يتعامل مع وثيقة واجتهد إنه القائد فلاني يتهم القائد الفلاني بالعمالة فقرر أن يحجب هذه الوثيقة. أوكي. شو المسطرة إحنا فعليا يعني منعا لفكرة كمية حضور الاجتهادات الشخصية بحجب المعلومات عنا؟ يعني في خضم الحرب يحجب أكثر مما يحجب في الأحوال العادية عادة، ولما يكون في غياب للدولة الأمور تكون منفلتة أكثر، صعب. إحنا ما عندناش دولة اللي نقول فيه القانون الفلاني أنت بتطرح علي سؤال صعب جدا. هو صعب جدا، صعب لأنه كمان مثلا المراسل اللي موجود كان في غزة على سبيل المثال، هو كان بيعرف إنه في عصابات قاعدة بتتشكل، ولكن يعني آثروا كمان يعني إنه واجتهدوا وقالوا إنه ما بدنا نحكي عن هذا الموضوع حاليا. تفاجأنا إحنا فعليا إنه على سبيل المثال إنه عندك 12 مجموعة عسكرية موجودة اليوم تتعامل مع الإسرائيليين فرضا، أو عندك شخص هو مش مجرد شخص نكرة، هو يعني يتلقى من الدعم ما يكفي إنه والحماية ما يكفي إنه يكون موجود.
هذا الشخص مش بيوم وليلة صار هيك، كان في آه. أشهر من التحضير. فإحنا تفاجأنا فعليا لما وصل لمحل صعب، تفاجأنا في اسمه. نفس الإشي سياق سرقة المساعدات، بدنا نتجنب نحكي عنه. فهون أنت بتصير تحكي طب أنا يعني في اجتهادات شخصية بلا مرجعية سياسية نعم. بتغير حرفيا من روايتنا، ومش نقاش الرواية بمفهوم تاريخي بقدر ما إنه معرفتي واتصالي بالحدث، وهي اللي بتعمل هذا الخلل اللي موجود، إنه أنت تفقد الثقة بالأخبار اللي خارجة من مكان ما. وإذا الفلسطيني فقد الثقة بروايته ومتابعته باليوم يوم، بعتقد يعني في مشكلة كثير كبيرة، وهذا اللي بخوفني. يعني في غياب التهديد للذات وغياب المرجعيات، المفروض يحكي إيش مكان الواحد من أمثال هذه الأمور إذا كانت حقيقة واقعة. لكن هل التهديد غائب؟ ربما لا. الصحفي الفلسطيني الموجود سواء في الأردن أو في اسطنبول أو هذا بده يرجع على الأردن، بده يرجع على الضفة، فدايما بحسب حساب سلامته الشخصية إذا أفصح عن أشياء. هذا عنصر يؤخذ. بس العنصر الميداني مثلا للمراسلين اللي انت أشرت لهم في البداية، شو بتحس المسطرة يعني اللي بقرر فيها الصحفي أو المراسل إنه أنا ما بدي أحكي على هذه القصة؟ هذا برجع للمركز، لا الفضائية اللي بيشتغل معها أو الجريدة اللي بيشتغل معها، وين خطها التحريري؟ تقول له قل أو لا تقل، تحط له الحدود اللي تقنيا يحكي هيك، فيها. بس أنا وإنت بنعرف إنه اليوم بسياقنا الفلسطيني مش هيك. لكل يعني في شخص متصل بإطار سياسي موجود اللي هو بقرر أول فلتر، بعدين المراسل تاني فلتر، بعدين الإنبوت مانجر فعليا ما هذا رابع فلتر، بعدين مدير الأخبار خامس فلتر. فيعني في كميات من الفلاتر اللي موجودة اللي من خلالها ما بتعبرش كثير من الأخبار. يعني عموما ما لسه إحنا أقل حرية من الإعلام الإسرائيلي، رغم أنه الإعلام الإسرائيلي بقنواته المتعددة تقلصت حرياته كثيرا بعد 7 أكتوبر، ومع ذلك إحنا أقل منه حرية، خاصة لما نكون نشتغل في دول غير دولتنا. وإذا كنا نشتغل في نظام فلسطيني زي السلطة الفلسطينية، لسه الحدود بتكون أضيق. أستاذ عارف بالنقد، إحنا الفلسطينية لسنا طويل. أنا خلقت فعليا يعني جزء من مفاجأتي بأنه في رموز عربية برا الناس بتخلدها، إنه ما كانش في عنا رمز موجود. يعني الحرب تسبش عليه، يعني دائما في حدا عنده مشكلة مع حدا، مين ما كان مين ما هاد. والحصانة الوحيدة للشهداء زي كأنه في حدا ملفه تسكر أكتر من فكرة إنه ما بدنا نحكي عنه. وتعودنا على النقد وتعودنا على كل شيء. مؤخرا مع السوشيال ميديا يعني تزداد الرقابات الذاتية وسلطة الجمهور أكثر وأكثر. البعض بيستغل فعليا فكرة النقد، إنه ما بزبط نعمل نقد ونعطي ملاحظات خلال الحرب، وما بيلعب لعبة التوقيت أو بيلعب لعبة فعليا إنه إحنا هلأ يعني في مكان في معركة وفي حرب وكذا. وكل هذه بنعرفها، امتهناها وبنعرفها بسياق الإعلام يعني، وبنعرف قد إيه هي أسئلة سلطوية. بشوف اليوم قاعد إنه الجمهور صار يمارس سلطة يعني بالنيابة عن تكميم. الأنظمة، بالنيابة عن الأنظمة وبالنيابة عن الفصائل وبالنيابة عن السلطات وبالنيابة عن الأحزاب. وعن جد عم بيكون في معايير لتحديد النقد، انت شو مسموح لك تحكي او لا، او بلت عن سلسفيلك يعني بهذا المنطق. هذا اشي مشهد جنون. هذا مش جيد. الجمهور ليس أحسن حكم. أنا لما بكتب شغلة نص سطر سبوني 4000 واحد في إحدى المرات، مع إنه حسابي على شو يعني كانت كان بعد 7 أكتوبر ب3-4 أيام، لما أبو عبيدة رحمه الله قال سنعدم الرهائن، أنا كتبت 3 كلمات: إعدام الرهائن جريمة. أنا هذا كرأيي. 4000 سبوني. أوكي،
بس يعني أنا اعتبرت إنه الحمد لله إنه فيش تهديد مباشر، لكن الجمهور أخذ دور الرقيب. آه. والغوغاء، في كتير غوغاء. بس مش بس دور رقيب، يعني اللي بشوف المزاج وقتها على السوشيال ميديا بفكر فعليا إنه الشعب الفلسطيني معك. يعني يمكن هذه القصة هلأ يعني بعد سنتين أصعب الحكي فيها، يعني في حينها بشكل واضح إنه في بالضبط قتل زائد رهائن بزبطش، يعني ألف باء ها يعني ها هيك. اليوم بشاعة الجرائم، يعني بشاعة الجرائم اللي شفناها من هداك الوقت حتى اللحظة بتخلي الإنسان حتى ما يرجعش يسأل نفس السؤال. يعني بالرغم أنه ممكن يوصل لنفس الإجابة أو لازم يوصل لنفس الإجابة حتى لو كان عنده إجابة تانية. بس بفكر كمان أنه في حتى الأخطاء عند السلطات أو عند الأحزاب. يعني على سبيل المثال لما الجهاد الإسلامي طلعت فيديو لطفل بمادة إعلامية، هو أصلا بالأساس يفترض أنه يعني حجزه يعني خطأ، وإبقاؤه خطأ، وإخراجه على الإعلام لاستغلاله بمادة إعلامية كمان خطأ. فأنت بتشوف أنه في ماكنة إعلامية ما بتناقش هذه المستويات. يعني في ماكنة جمهور حتى تستبق صاحب الشأن، وبتبرر فعليا، يعني بتلاقي مبررات لقتل الأطفال. ها. فأنت بالمشهد العام بتصير تشوف أنه هذا المشهد المجنون هو يعني مرة بكون بحكي إنه يعني مع قتل الرهائن، أو مرة فعليا بحكي ما فيش أطفال أصلا، هم بقتلوا أطفالنا. صح، هم بقتلوا أطفالنا خلينا نقتل أطفالهم، أو أصلا هذا كمان بدربوهم وكذا. هذا مشهد مجنون. وإنت اليوم بساحات السوشيال ميديا هذه مش قهوة. يعني اليوم إرشيف الباحثين، آه. وبشوف كتير رسائل دكتوراه بروح الواحد بيعمل بحث أو توثيق لمرحلة زمنية على فيسبوك أو على يوتيوب عشان ياخدها كمصدر، وبعتبره عن جد مصدر أساسي بحكايتنا عم بيكون اليوم. وأنا بفكر إنه هذا مصدر مجنون. آه. الشعوب غوغائية عادة. الشعوب دائما يعني هناك حاجة للإعلام المنضبط، تأخذ منه حقائق ولو كانت ليست كل الحقائق. آه، ترك الأمور للجمهور تضيع الحقيقة. ولكن الأنظمة اللي تكبت الإعلام تماما تستحق ما يجري لها على يد السوشيال ميديا. يعني أنت بتشوف إيجابياتها فعليا على الأنظمة. يعني عفوا. صح صح. جيد أن يكون للأنظمة من يقف ويفضحها، لأنها قمعت الإعلام، فهي بحاجة إلى من يفضحها بالحق وبالباطل، بالأكاذيب وبالحقائق. هذا طب ما برجع علينا بالآخر؟ يضر الجميع. هو غوغائية، هي غوغاء نازين في الشارع، في شارع وسائل التواصل، يضربوا في الحكومة، يضربوا في البريئين. الغوغاء هكذا تضر الحكومة وتضر الناس المسالمين. طب وشو مسؤوليتنا إحنا بهاي الحالة انه نجيب الغوغائية؟ حكومة نسكت؟ زي الناس، انه ننتخب حكومات كويسة. بس هذا يعني شو أستاذ هذا عارف بحالتنا شو بدي أساوي بحالتنا؟ من وين بدي أجيب لك حكومة أنا كويسة؟ واحنا ما بدك تحكي عن الفلسطينيين ولا عن العرب؟ أنا لا، هلا على فلسطينية إحنا بتعرف يعني. من وين بدي أجيب أنا حكومة فعليا عليها يعني زي عليها العلبون؟ القيمة والله ما في. فيعني السوشيال ميديا وجودها أحسن من عدمه. حتى لما أنت قاعد بتشوف هاي الحالة الغوغائية اللي هي بتواجهك أنت، يعني آه. بتقمعك أنت. آه. يعني كويس الناس تحكي، هذا ألف باء الحرية الشخصية، إنه الناس تحكي. لكن من يضبط الغوغاء؟ المفروض الحكومة تضبط الغوغاء.
ولكن الحكومات العربية بتعمل الجرائم الإلكترونية وبتبالغ فيها وبتحبس فلان 30 سنة لأنه كتب سطر. فأنت ساعتها تبارك من يفضح هذه الأنظمة. أنت بتعطيني أسئلة ما لهاش جواب. أنت عم بتجاوبني على فكرة. مش متأكد. يعني أنا طرقت بابك أصلا للتفكير بهاي الأسئلة اللي لا أعتقد إنه في حدا أصلا في السياق الفلسطيني عنده إجابة عليها. بس في مشكلة عندي بمجرد إنه نضل نعتبر الواقع اللي موجود هو مسلم، زي إنه ممنوع نعمل نقد خلال الحرب. طب يا الله، إحنا من يوم ما خلقنا بحرب، يعني كيف أنا ممنوع أنقد؟ ومين فرض علي إني ممنوع أنقد خلال الحرب يعني؟ ومين حكالي إنه أنا صاحب القرار هو اللي بيعرف يقرر لحاله وأنا مش من حقي أرد عليه يعني؟ فإذا ما خضنا هذا الحوار بضل فعليا هذه الحقيقة موجودة، وفي ناس مثلي ومثلك أستاذ عارف يعني بفكروا مثلنا ومحتاجين يسمعوا ويسألوا. بذات الوقت بذات السياق بدي أحكي لك اللي حدا بده يروح يشتغل في الإعلام وإنت بتعرف إنه بدي يتعاطى مع كل هذه التحديات اللي حكينا عنها في البداية. يعني خليني أسأل هيك، كيف شعورك كأب بكون اتجاهه أولا؟ الإعلام مهنة المصاعب فعلا. والقرارات يعني المؤسسات الإعلامية لها خط تحريري معلن وخفي. في خط تحريري مكتوب عادة في وثيقة، وفي خط مهموس يهمس في في أذن الإعلامي إنه اترك الموضوع الفلاني. كيف الموضوع الفلاني؟ عادي وين ما كان. عندنا أكثر، عندنا حرية الإعلام مش موجودة بالشكل المناسب. فأنصح حدا إنه يشتغل في الإعلام نرجع لما قلناه. إذا كان فلوسها كويسة اشتغل، وبحدود. يعني ما تشتغل مع إعلام رديء وكاذب إلا بحدود. وشعورك كأب هون أنت نصيحة حدا مهني فاهم الصنعة كويس، بس شعورك كأب يعني اللي يشتغل بالإعلام يشتغل بالإعلام، مش خطر إلا إذا كنت مراسل في غزة. لكن مش منتج هذا العمل، غيرك بيقوم فيه بسهولة. أما صفة الإعلامي الكبير فلان، ليه؟ لأنه وجهه معبي الشاشة، أو فلانة لأنه حاطة طن من البتاع على وجهها. الإعلامية الكبيرة كلام فارغ. الإعلام وناس بتوقف أمام الشاشة وبتقرأ نص مكتوب. وين الإعلامية؟ أنت خلصت المي اللي عندك؟ ده والله في مي، بس الجو هنا في غبار. صح، شيء طبيعي. التدريس مهنة أجمل. أنا عملت في التدريس، ودائما أحن لمهنة المعلم لسبب إني أنظر إلى ما صنعت وأنا معلم وأشوف التقصير تبعي، إنه يا ريت كنت أفضل من هيك. الآن وأنا مقدم على 70 بظل أتمنى أكون معلم مرة أخرى، أجرب أعملها بشكل أفضل. ولكن المهنة قاسية في العالم، مش في فنلندا، لا، في العالم الآخر. المعلم يعني فلوسه قليلة واحترامه في المجتمع قليل. أستاذ عارف، شكرا جزيلا يعني على مساعدتك في التفكير في هذه الأسئلة بصوت عالي.
شكرا لك وأرجو وعادة في تقارب إحنا بنعطي يعني المساحة الأخيرة هي السؤال الأخير هو مساحة حرة يعني لكل ضيف يعني تضيف ما تضيفه، لتنفي أو تؤكد أي شيء بدك إياه. إذا فاتنا إشي فهذه مساحتك، تفضل. تحدثت كثيرا عن السياسة بضغط منك، وما كنت أختار ذلك لو ترك لي، ففي مساحتي الخاصة بحكي اجتماعيا. ما يؤرقني في المجتمعات العربية هو التطهير الديني الحاصل، وهو ضار جدا لنا على أكثر من صعيد. في العراق شهدنا تطهيرا دينيا. التشدد الديني دفع بالمسيحيين عاشوريين إلى آخره خارج العراق بمساعدة القناصل الغربيين الذين سهلوا ذلك. في مصر الآلاف من الأقباط يهاجرون. فلسطين كان فيها 10% مسيحيين، الآن في الضفة الغربية 1%. نعم، هناك هذا النوع من الانفصال الديني ضار للجميع، لأنه المجتمع اللي بيكون فيه أكثر من نوع بيكون متسامح أكثر. هذا يضر بالمجتمعات العربية. والاقتصاد سبب رقم 1 في رأيي. رقم 2 التشدد الديني. ورقم 3 المساعدة اللي بتقدمها الدول الغربية لمسيحيي الشرق لكي يهاجروا. هذا إفراغ للشرق من فئة مهمة جدا أصيلة في تاريخه، وتساعد على التسامح ولها نشاط اقتصادي مهم. للأسف أنه ليس بيدنا أن نصنع شيئا، لأنه العوامل اللي بتعمل هذا الخلل الاجتماعي كثيرة. أنا أعطيك مثال. لما تشوف أنت الجمهرة المسيحية في فلسطين على قلتها، الشباب بيهاجروا، بتجوزوا أمريكيات وبلجيكيات وألمانيات. طب والبنات المسيحيات بيظلوا بلا زواج أو بتزوجوا من مسلمين، وهذا بيعمل نوع من الاحتكاك الاجتماعي غير المرغوب فيه. فأنا هذه بشوفها مشكلة بالشرق تشير إلى مشاكل أعمق. والتشدد الديني في رأيي أمر سيء جدا، وهو موجود معنا، وأنا بشوفه على وسائل التواصل بأبهى وأجمل صوره البشعة. هذه مساحتي الخاصة. وإذا بعطيك كمان مساحة بدك أحكي عن إيش؟ أحب إذا بدي أعطيك كمان مساحة فعليا، لأنه يعني حبيت هذه الإشارة يعني. لا، يعني أنا أحب أن تكون بلدي فلسطين رغم أنها بلد يعاني من ضغط عظيم قد لا تعاني منه أي دولة أخرى في الدنيا. أحب أن يكون فيه مساحة للفن وللفكاهة وللثقافة، وهذا يدل على أنه شعب حقيقي حيوي، ونحن كذلك في الواقع. يعطيك ألف عافية وشكرا جزيلا. شكرا لكم.